هنا العشاق الالوان، العشاق la mode، مرحبا بكم والف الف مرحبا. التشكيلة ديال اليوم كتكون مستوره. ايوا اليوم ديالك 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 ديالك. شكون حاضره معنا؟ معكم فاطمة اليوم من البرنوسي، حي القدس، الشارع اللي فيه مقهى افريكانا. المحل ديالنا الاول كاين في المحمديه، شارع الجيش الملكي، الزنقة الاولى على اليسار حدا مقهى الخليج. المحل الثالث كاين في عين الشق، حي الشريفه، شارع القدس، قرب مدرسه باب الاندلس. بالنسبة الى كانت هذه الزيارة ديالك الاولى للقناة وبغيتي دوزي la commande وبغيتي تعرفي كيفاش ديري فقط screen الموديل اللي عجبك، غادي تصيفطيه لينا مع la taille اللي انت باغا و l'adresse ديالك، وخلي الباقي على الله. اليوم خاص بال fashion، بالموضه، بالموديلات المميزه، بالموديلات المختلفه، في واحد اللمسة فنية جميلة جدا. حضروا معايا البنات اليوم وديروا لايكات، ديروا لايكات، شجعوني شجعوني. اليوم اش غنقول لك؟ المهم ما عرفتش اختي، انا بان ليا داكشي كيحمق، واعطيوني رايكم. شوفوا لي البنات la robe كي دايره. الله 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 الله، ماركة تركيه معروفة البنات. les tailles ديالها تبارك الله، هذه راه تلبس من 40 وانت غاده اختي حتى ل 50. موديل كيحمق، موديل غزال. شوفوا لي، شوفوا لي والشبيكه ولا اثمنه اللي غنعطيكم اليوم يا بنات. اش غنقول لك؟ احسن ثمن والله يا البنات الا احسن ثمن. انا ما كنقارنش راسي في المغرب، انا كنقارن راسي في تركيا. انا كنجيب لك موديل في تركيا، عارفه la qualité كي دايرة وثمنه كي داير، وكنحطو لك في المغرب باحسن ثمن. الحبيبات ديالي، شوفوا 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 الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا. يا سلام، la coupe كيفاش كتجي البنات، كسيوه غزاله coton، ماركة معروفة يا البنات. هادو راه les marques اللي كيتباعوا ب 850 درهم، 900 درهم، شي حاجة فنه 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 فنه. شوفوا البنات، ها انتم راه كاين في المحلات كاملين، المحمديه، البرنوسي وعين الشق، فين ما حطيتي رجليك تلقاي في المحلات ديالنا. صافي الحبيبات ديالي، غنوريكم la couleur ديالو الثانيه. شوفوا لي اللون، عطيوني شي سبرديله عندنا في البيض. شوفوا لي كاين عندنا شي سبرديله في البيض. شوف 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 نتوما اش هاد الجمال، اش هاد الجمال. شوفوا لي اللون الثاني حبيباتي، شوفوا لي les détails، شوفوا ال fashion كي داير، وفي نفس الوقت الستر. هادشي اللي بغيت. كاينين المحجبات البنات كتبغي تلبس شي حاجة مختلفة وما كتلقاش. كنبغي نجيب لكم انا شي حاجة اللي vraiment زوينة وداخل فيها شوية ديال ال fashion، شوية الالوان، وفي نفس الوقت كتبقى موديل مستور، موديل زوين. شوفوا لي هادي les détails ديالها. ها انتم، هادو راه ماركات معروفين في la Turquie البنات، من الماركات اللي vraiment دايرين شوية الثمن، ولكن اليوم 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 باحسن ثمن، اليوم باحسن ثمن. صافي الحبيبات ديالي، les tailles كيما قلت لكم راه تلبس من 40 وانت غاده حتى ل 50. شوفوا تقدروا تماريوها بهادي. الله الله، غنحاول في كل موديل نقدموا لكم مع شي حاجة اللي تجي. شوفوا البنات، هادو normalement 450 درهم. عقلوا على الثمن اللي غندير، صوروها الثمن، حيت اليوم انا غنبدا نخربق. اليوم انا جاية فرحانه، اليوم انا غادي شوفوا غنتحمس البنات، غنتحمس غنتحمس. ها انتم، ها غتبقى لكم البنات هادي، اش غنقول لكم؟ 290 درهم. صوري صوري صوري، سجل يا تاريخ، 290 درهم سبرديله البنات. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا، بشرط تاخذيها وتقولي الله عليك يا فاطمه، تاخذي معاها حتى الكسيوه. شوفوا البنات، شوف الكسوة البنات، هذه راه normalement 850 درهم، الكسوة normalement 850 درهم، غتبقى لكم 599 درهم، 600 درهم البنات la robe، 600 درهم البنات la robe. عافاكم اللي وصلتها تقلب ليا la marque، عافاكم باش تعرفوا شنو عطياكم، وراه بالعدد وراه كاينه في المحلات كاملين. واش غنقول لك اختي، اش غنقول لك اختي، اش غنقول لك؟ عجبني راسي عجبني. 290، بدلي لي الثمن، راه كاينه في la caisse ب 450 هذيك السبرديله. صافي حبيباتي، عنوان عين الشق، حي الشريفه، شارع القدس، قرب مدرسه باب الاندلس. تحمسي الزين وما تضريش راسك، سيري الله يرضي عليك. شتي فين قلتي لي هذه الكلمه، ما كاين حتى ضرر والله العظيم يا اختي، نعطيها لك فابور اللي عندي فيها ربح. ملي عندي ناس بحالكم هازين لي الهم، هذاك هو الربح الكبير الحمد لله. صافي الحبيب، شوفي على قولة زهره، غادي تجيبي ليا شي هميزه من الهيه، غادي ندير فيها هرز داك داك فرشخ على وجه زهره. كاع اللي عطاتني شي commentaire غزال غنعطيها واحد l'offre فن، ولكن نتمنى تجيبي في les commentaires، في les commandes. عاد بديتي، عاد بديتي اختي. زدنا كلها البنات بهاد les paillettes كلها. هادي راه تمشي ليها الحفله، هادي تمشي بها الحفله، تمشي بها شي مناسبة رويقيه، ماشي ديال كل نهار ولا غير هكا خريجه، لا خريجة بعقلها يا اختي. شوفوا شوفوا البنات، شوفوا الموديل كيفاش داير، deux pièces كتجي كتحمق كتحمق العاشقه ال fashion، léopard، شي حاجة يا سلام. الثوبه البنات ديال هذا راه coton، كيجي البونطالون طويل. ماريتها لكم مع سبرديله هي اللي لبست قبيله. غنوريكم هاد السبرديله في جوج لوينات، بجوجهم غادي يجيو مع هاد l'ensemble هذا، ما تزقلوش حبيباتي. اش غنقول لك اختي، اش غنقول لك اختي، اش غنقول لك؟ الصراحة واعر واعر البنات، خصوصا هاد الجبيكيطه الفوقانيه هادي راه حتى هكا الحفلات هكا ديال البنات وسميتو، تقدري تلبسي حتى مع la jupe هكا قصيرة plissée، هكا قصيرة كتجي غزاله، ولا مع غوب وتجيها غير من الفوق البنات كتجي رائعة، خطيرة خطيرة خطيرة. جاكيت بوحده صراحة والله الا تستاهل 700 800 درهم. هاد الجويكيطه الفوقانيه، هاد la veste الفوقانيه خطيره. هذا راه ensemble، ensemble كامل مكمول، deux pièces، les tailles 44، 46، 48، 50، الثمن ديالها 750 درهم. 750 درهم، موديل كيحمق. بغيتي تماريها مع شي سبرديله، كاينه هذه هي اللي لابسه في رجلي البنات، واعرة رائعه، اصلا ما بقاش ليا فيها بزاف. هذه داكي ما عرفتيش هذه شنو باقي فيها في عين الشوق والمحلات الاخرين. ها انتم، ها كتحمق. لا هذاك لا، غير حطوا لي السيكان غندوزهم بوحدهم، ولا حطوهم ليا وكل موديل نشوف اللي غيجيني معاه. شوفوا البنات هادي، عرفتي كيفاش دايرة في رجليا، الخفة الخفة الخفه، ما نقولش لكم، vraiment خفيفة وزوينه. هذه حبيباتي الثمن ديالها 500 درهم، السبرديله 500 درهم. وكاينه عاوتاني هذه في هذا اللون، كاينه في deux couleurs. هذه كان عليكم تسدوا ليها السيوره البنات وتعطيوها ليا مقاده. شوفوا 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 هاد la couleur، هذه تقدر تجي تاخذيها مع هذه، رائعة رائعة رائعه. هاد السبرديله عندي واعرة خيال، بصحتك لا فنه والله يا البنات. الا قيستها اش غنقول لكم، اصلا سهلة تلبسيها، سهلة تحيديها وخفيفه. عرفتي راه ما نقولش لكم، راه شي زعما دابا كنهضروا غير الاشهار وسميتو، واعرة واعرة هذه واعره، ما نكذبش عليكم، فنه. صافي حبيباتي، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. فاطمة اختي، راه حنا خدامين كيفاش ال live. والله الحبيبة ديالي ما كرهتش، انا راه ما كاينش اللي يشد ليا الوليدات، فهمتيني؟ راه ماشي ديما كان واليوم كانت عندنا الخدمة بزاف، ما خص ضروري هي تعاوني حتى في الخدمه. ما هي بعض المرات كتبقى معاهم والمساعدة ديالي كتخرج بكري، يعني خصني 6 نكون في الدار، ما كاينش كاين التوصيل اكيد. 42 48. هذا بقى فيه 42 48، 42 48. هاد la couleur الحبيبات ديالي حتى هي غتبقى لكم 250 درهم. يلا واش عمركم شفتوا السلعة ديال تركيا ensemble ب 250؟ وراه les chemises 330 درهم، غير les chemises ديال تركيا 330 درهم. صافي حبيباتي البنات، راه ال live تيك توك، اللي كيتبعوني راه ال live كيبقى مسجل في الانستغرام واليوتيوب، هكا باش تعاودوا تفرجوا وتسكرينيو على خاطر خاطركم. شحال هذه la taille؟ هذا بقى فيه 48، la taille 48. صافي 250 درهم. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معي. لا هاد les soldes غير هنا في البرنوسي. صافي الحبيبات ديالي، les soldes راه داكشي اللي كيبقى في كل محل، اما الجديد راه كيكون في المحلات كاملين. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا بنات. في هذا الموديل اللي عجبني انها طويله، شفتوا؟ مستورة المحجبات، مستورة حبيباتي، خطيرة خطيرة خطيرة. واحد la qualité ما نقولش لكم البنات. هنا بعدا راه كيجي بحال داخل مع الثوب، بحال هذاك الشكل ديال شانيل من هنايا. عطاوني وحده بحال هذه البنات و vérifier لي هي هذه واش كاينه في المحلات كاملين، حيت هذه شكا. اهلا، لاباس؟ كلشي بخير؟ صحه؟ لاباس؟ ربي يخليك، الله يحفظك، مرحبا بكم، الله يحفظك. زوينة على ال live. ربي يخليك، عويناتك عويناتك الحبيبة ديالي، الله يحفظك. راه قلت لهم انا هاد اليوتيوب راه خراج عليا، هاد اليوتيوب شكرت راسها. شوفي شوفوا لي حبيباتي الموديل، يا سلام، موديل vraiment كيحمق البنات. غنوريه لكم عن قرب لان هذا ما تزقلوش، لا يزقل لا يزقل لا يزقل. شوفي شوفي، ما شاء الله ما شاء الله. تاكدي لي عافاك واش كاين في المحلات ولا لا. هذا بالضبط كاين غير هنايا. هذا البنات راه كاين غير هنا في البرنوسي. صافي، حيت كنت شاكه واحد الموديل ما لقيتش فيه، كاين غير في محل واحد. شوفوا هنا البنات بحال التوب ديال شانيل، هذا فيه 44 46 48 50، كاين غير في البرنوسي. صافي حبيباتي، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا، ما تزبلوش الحبيبات ديالي. هذا الثمن ديالو 850 درهم، la qualité top، la qualité top البنات. هادو راه ماركات معروفين في تركيا وشي حاجة مفركسه مفركسه، والله الا حمقني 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 حمقني. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. بالنسبة للشال اللي دايرة هاد الشال البنات، هذا ديال باندا، هذا اللي دايرة ديال باندا. انا غنوري لكم اللوينات اللي فيه هذا اللون، هذا 60 درهم، هذا الشال 60 درهم. ها هو هذا اللي دايرة وكحل. فيه عاوتاني هاد la couleur، هذا ديما تبارك الله كندخلوها البنات، ما كيخطانيش، يعني من الشيلان المطلوبين بزاف. ها انتم في عاوتاني هاد la couleur vert eau، خطيرة يا البنات. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. كتاوي الحضور ان شاء الله غدا غندوزهم لكم غدا، لان اليوم محال، اليوم ما عرفتش، انا غنشوف لك اليوم على الله الا قدرت مسينو راه غدا. شوفوا حبيباتي، هادو هما اللوينات اللي فيه هاد الشال ديال 60 درهم. البرنوسي، حي القدس، الشارع اللي فيه مقهى افريكانا، الهبطه ديالو حتى لتحت، المحل سميتو فاطمة ستايل. عيطي على فاطمه، غنقول لك من هنا نعام. سيده 290، هو 330 اصلا. البنات اللي كيبغيو ال fashion وفي نفس الوقت ماشي ال fashion، كتبغي شي حاجة مختلفة وكدير وبغات شي حاجة مستوره، شي حاجة عريضة عليها ما لاصقاهاش، فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ موديل كيحمق. عافاك اختي ما تصونيش، راه غنضطر نبلوكي حيت غادي يخسر ليا ال live. احنا نيتا هو ما بغاش كاع يتقطع. تاع اللايف اللي كنصور فيه تاع ال live. ورينا موديل ال gilet please. دابا ندوز لكم الموديلات عاوتاني بالجيلي. شوفوا اليوم الخيال العلمي، اليوم غيدوز. شوفوا راه جاو عندي حتى لحدا المحل باش يدوزونا في الجزيره، قلت لهم نهي نهي نهي. شوفوا حبيباتي، شوفوا الموديل، الله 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 على الانيقه فاطمة ستايل، على الجميلة فاطمة ستايل، على الابداع ديال فاطمة ستايل. شوفوا راه انا اكبر وحده شكاره لراسها، هادشي اللي عطا الله اختي. ولكن البنات سمحوا لي، راه الموديل غنوريه لكم عن قرب، خليونا من الهضره، شوفوا لي وعطيوني رايكم، عطيوني رايكم الحبيبات ديالي. ها انتم غنشوفوا بعدا غير السروال. شوفي هاد الدهيه، شوفي هاد الدهيه، عطيني رايك. شوفوا البونطالون كي داير، شوفوا ال pantalon la coupe من هنا كيفاش دايرة، la découpe ديالو البنات. شوفوا عاوتاني من الفوق، ها انتم ها. لاستيك كيكيش. شوفوا العرض ديال السروال، شوفوا العرض ديال السروال، فهمتوني؟ وهنايا كاين فيه عاوتاني هاد ال détail في الابيض، ها انتم، خطير. فوقانيه هذا 799. اللي طايره يلبس من 42 حتى ل 50، 52. ما شاء الله، جمال طبيعي مع فاطمة ستايل. الحبيبة ديالي، ربي يخليك. وصراحة ما كاين دابا لا طبيعي لا والو، ولكن الحمد لله، ربي يخليك. جيب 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 جيب. دابا راه الماكياج اصاحبتي، راه درت الماكياج العكاب. هذا ensemble البنات، هذا ensemble كيجي ثلاث قطع، ثلاث قطع، بعناهم ب 550 درهم. كيبقى لكم، شوفوا، 300 درهم. يلا 299. la taille XL 42، 299 درهم. ميزة الاسبوع. زيد oui، وجدي ليا كلشي. بالنسبة شنو لابسه في رجلي اختي؟ باقا لابسه السبرديله الزوينة اللي وريت لكم قبيله، هذه اللي باقا لابسه. OK، هذيك حتى هي غندوزها، تشوفي لي شنو باقي فيها كامل. هذه هي اللي لابسه، هذه فنه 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 البنات، هذه ما تزقلوهاش، شي حاجة vraiment top. ندوزو ل Mix Gala حبيباتي، Mix Gala، Mix Gala. غتبقاو تسمعوا دابا دليده عوض Mix Gala، غتسمعوا دابا باش تعرفوا راه. المهم شوفوا حبيباتي، شوفوا، شوفوا لي الموديل، شوفوا لي الموديل، شوفوا لي الموديل البنات. هذه اش غنقول لك اختي؟ خطيرة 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 خطيره. هذه بعناها ب 1200 درهم، 1200 درهم. شوف، دابا بقات ليا فيها شحال؟ 44، لا هذيك 44 و 46، ياك؟ 44 و 46. غتبقى لكم بواحد الثمن اقل بكثير من راس المال، ربي شاهد، اقل بكثير من راس المال. غتبقى لكم حبيباتي عوض 1200، نتحمس نتحمس، 690 درهم. يلا، عرفتي باش تلبسي Mix Gala 690 درهم؟ نعتذر نعتذر، خصك تكوني زبونه وفيه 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 لفاطمة ستايل. صافي الحبيبات ديالي، زيد هاك، غنمشي نقيس لكم موديل اخر. الرقم زهره حبيبتي 07 15 00 89 86. manteau solde، كاينين مونطوات باحسن الاثمنه. عرفتي راه المونطوات، واش تفرجتوا في ال live ديالو البارح؟ راه ال live ديالو البارح راه دوزونا ماشي في الاخبار، دوزونا في اش غنقول لك. انت قاتله يا فاطمه، الله الله الله، بحب القاتله. يلا الحبيبات ديالي، انا غير دايزه. الله يسهل على كل وحده قلبها زوين وكتبغي الخير لكل الناس، والله يبعد عليكم شر الخلق. سيري يا دوجه الحبيبة ديالي، الله يسر لك في حياتك كامله، فيما حطيتي رجلك ربي يسر لك. وهذا ال message اللي تدعيه مع ناس ما كتعرفيهمش، بين القلب ديالك طيب، وربي ما كيضيعش اللي قلبه طيب ونقي وكيبغي الخير للناس. خصكم تعرفوا هذا الشيء، راه كلشي كيدور. قد ما كتبغي، راه كنسمعوا هاد الهضرة ولكن vraiment راه صحيحه 100%. قد ما كتبغي الخير للناس وكتدعي ليهم وكتمنى الخير يجيهم وكتشوف وكديري اي حاجة بنيه صادقه، كون اكيد، كون اكيد ربي غيسر لك. لا هذاك لا، لا هذاك لا، لا هذا كاين عند بزاف التاجيرات بلاش خلاص. غندوز لكم الموديل اخر، خليكم معي. وكيقولوا ليها ستري، لبستي شي حاجة زعما مستوره. ماشي ستري، الحمد لله، كلشي جميع النساء المغربيات مستورات. انا بالنسبة ليا والله ما كنبغي نقول ستره ولا مستوره، لان بالنسبة ليا السترة ما متعلقاش بالزي ديالك فقط، غير باش تعرفوا. المهم على كل حال، اللي كتقلب على شي حاجة زعما، راكم عارفين المعنى ديال المستوره ديالنا حنايا، تكون شوية هكا طويوله. شوفوا الموديل، شوفوا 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 شوفوا. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش الحبيبات ديالي. موديل بومبا، موديل قاتل غزال، فيه واحد les détails فنين. تركيا حبيباتي، شي حاجة top. ال manteau ما كتبش ناخذ من ال live اللي فات نزهه. اليوم غندوز لكم les manteaux حبيبات ديالي، اليوم غادي ندوز لكم les manteaux، حيت تبارك الله ما شاء الله الحمد لله. شفتوا سبحان الله العظيم، البارح واحد الشتيوه، واحد ما عرفتش كيفاش حسينا توحشنا الشتا، توحشنا البرد، توحشنا، ما نقولش لكم. تبارك الله عليك اختي فاطمه، بهرتينا بالتحف الفنية الرائعه، دائما الاناقة والجمال والاسعار معقوله. تحياتي لك من ورزازات. الحبيبة ديالي، ربي يخليك نعيمه، الله يكثر خيرك والله، الله يحفظكم ليا. والله ما كرهت اختي نبوسكم، والله الا كملات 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 كملات. ثم راه السند بعد الله سبحانه وتعالى. شوفوا البنات الموديل، شوفوا شوفوا. الله عليك يا فاطمه. نتوما كيفاش بغيتوني انا ما نكونش مغروره ونبدا نشكر في راسي وانا كنقرا غير التعاليق الزوينين وفرحانه معاكم؟ اش غنقول لكم؟ اش غنقول لكم؟ شوف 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 شوف، شوف. انا غنوريكم اللون، الموديل عن قرب، غير شي ensemble حفل التخرج. خليك معايا نهار الثلاث، نهار الثلاث. الا كنت كتقلبي على هذا ال style غتلقيه عندي نهار الثلاث. شوفوا البونطالون البنات، البونطالون ديال هذا الموديل راه ما كيجيش طويل، خصكم تعرفوا la coupe ديالو. شوفوا الحبيبات ديالي، راه ما كيجيش طويل البنات. شوفوا الموديل، شوفوا شوفوا، خطير خطير. والفوقاني كيجي على هذا الشكل، ياك هو هذا على هذا الشكل. فيه الباندا، هادشي ما قلتيش لينا صاحبتي. واش قلت الثمن ولا باقي؟ نسينا الثمن ديال الباندا اختي، سنا نزيدوه. شوفوا البنات، هانتوما الفوقاني وفيه هاد الباندا هادي. تقدري ديريها هكا لشعرك، تقدري ديريها للعنق ديالك، محجبات هكا للعنق، اللي بغيتو هكا، ما عرفتش. المهم علاش كيديروا هادشي؟ المهم ها هي. ها هي هاجر، سيري الله يرضي عليك. الثمن ديالو البنات 799، 799. كنهضروا على دارك من حبيباتي، une marque اللي معروفه. oui، هذاك 350. صافي البنات، ربي يخليك، عطيوني شي solde عاوتاني، شي هميزه واعرة فينا. ده هي هذاك فيه جوج لوينات je crois. لا لا، هذاك ديال المنمر. صافي، بسم الله. عافاك اختي فاطمه، شي نهار هضري لنا على تجربتك في التجارة وبديتك فيها، ناخذ تجربه وليتي كتعطينا مثال. الحبيبة ديالي لينا، ربي يخليك، وشحال من مرة كنعاود لكم على راسي، وليت كنحس براسي شي star في التجاره. والله الا شحال من مرة كنعاود لكم تولي تغريت اختي. ربي يخليكم، بداية جد جد متواضعه. انا كنقول لكم ديما، اللي دايرة شي حاجة في بالها توكل على الله وتمشي. فعلا راه حتى انا راه شوفوا، انا المسار الدراسي ديالي بعيد كل البعد على التجاره، وما كبرتش في عائلة اللي تجار ولا كلشي. خوتي زعما الواحد كيقرا كيمشي يخدم، كيقرا كيمشي يخدم. الاب ديالي كذلك، كلشي زعما في المحيط ديالنا كامل. ما غنقولش لك عندنا شي حد كيبيع الحوايج ولا عندنا شي حد عنده محلات ولا حتى حد، يعني لا انا لا الزوج ديالي. يعني تقولي حتى كاين التاثير ديال الزوج ديالي مثلا فاش تزوج ولا شي حاجه، نهائيا. الزوج ديالي تا هو خوتو تبارك الله كلهم قراو، كل واحد شي استاذ جامعي، شي مهندس، شي استاذ، فهمتوني؟ حتى حد فيهم ماشي في هذا ال domaine، فهمتي اش بغيت نقول لكم؟ donc هادشي اللي كيتعلق بالوسط ديالك، هادشي كيتعلق بديك الرغبة ديالك لداخل. وشحال وحده فيكم دابا كتلقاها موظفة في شي مجال وشي poste، ورغم ذلك كل نهار كتقول عاكون درت داك ال projet، عاكون مشيت حليت محلابه، عاكون مشيت درت مثلا سناك، عاكون مشيت درت محل ديال الحوايج. ديما كدور لي هذه الفكره. شوفي نقول لك، ما تخرجيش من خدمتك وجدي ال projet ديالك وديريهم بجوج. نهار تلقاي ال projet ديالك طالع واقف على راسو، خرجي من الخدمة وتوكلي على الله. ايوا شوفوا لي الحبيبات ديالي، هذا قلنا ليه 200 درهم، 200 درهم. عطوني les pointures انتم، اجيو عطوني les pointures هنايا يا كريمه، اسرعي. عطيني عطيني عطيني. شحال كحلنا كلشي هادشي صوت. هادي لابسه في رجلي، هادي يلا دخلات، يلا دخلات. والله اختي لا، والله اختي لا، يلا دخلات، يلا دوزناها. البنات فيها من 36 حتى ل 41. هادي راه ماشي série، هادي راه جوج سيريات كلهم solde. صافي الحبيبات ديالي، يا ريت تشرحي لنا على الحساب والادارة ديال الامور المالية والايرادات، ماشي الاداره، بغيت تقولي الايرادات. هذا فعلا عاوتاني موضوع اخر. داكشي قلت لكم، اي واحد بغى يدخل هذا ال domaine فعلا غادي يدخل ما عارفش. ولكن شوفوا، القانون التجاري خصكم تطلع عليه بزاف د الحوايج، تكون مطلع على بزاف د الامور البنات. كيفاش تجيري الامور ديالك بالنسبة للحسابات ديالك، بالنسبة شحال خصك تربح، شحال، حيت دابا شحال من واحد دابا كيجي كيحسب l'article، كيزيد فيه الربح، كيقول انا ربحت هادشي صافي. ولكن بزاف les charges انت ما دخلتيهمش، خصهم يدخلوا في l'article. يعني داك الحساب ماشي غنقول لك زيدي في الثمن ديال l'article، ولكن خصك تعرفي بالضبط شحال كتربحي. دابا مثلا انا هذا دخلته ب 100 درهم، نعطيكم exemple، 100 درهم قلت غنزيد فيه 30 درهم. كاين اللي غيقول لك انا رابحه 30 درهم. لا، ماشي رابحه 30 درهم، راه 100 درهم باش شريه، واش حسبتي ال transport؟ واش حسبتي l'emballage؟ واش حسبتي الكرا؟ واش حسبتي الخدامه؟ واش حسبتي؟ يعني الا حسبنا هادشي كامل غتلقى ربحتي واحد 10 درهم ولا 15 درهم. راه ماشي عيب تزيدي 30، زيدي 30، ولكن خصك تعرفي واش هي اللي رابحه ولا ماشي هي اللي رابحه، باش تعرفي تعطي تقييم الارباح ديالك. فهمتوني يا الحبيبة ديالي؟ هذا موضوع اخر، عالم اخر هذاك. صافي الحبيبات ديالي، هذا 200 درهم، كاين في البرنوسي فقط. صافي باش من كاين غير في البرنوسي. صافي الحبيبات ديالي، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. زيد، شنو غادي نلبس اخر؟ ده هي مالو؟ ماشي نفس الموديل. ماشي نفس. البنات كاين فيه عاوتاني هذا الموديل، وعندكم عاوتاني تغلطوا، انا غندوزهم دابا. لا لا. يتشابهوا. شوفوا البنات، عاوتاني راه فيه موديل اخر في هاد اللعيبة من هنايا، شفتوا؟ خطير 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 البنات. واش نهار الثلاث غادي يكون classe؟ اكيد اختي فاطمه، اكيد. شوفوا، اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي حبيباتي، زيد. ده هي، شوفي لي شنو غنجي نقيس عاوتاني. عافاك رجعي شوية نشوف شنو لابسه. ها انت اختي شنو لابسه؟ ها انا اختي شنو لابسه؟ ها اختي، ها اش غنكون لابسه الا ما كنتش لابسه التفركيس؟ اختي اش غنكون لابسه الا ما كنتش لابسه داكشي الغزال؟ صافي الحبيبات ديالي، نمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معي. الشال اللي لابسه فيه اللوينات راه دوز. مشى ليا pull basique. عافاك دابا نشوف لكم les pulls basiques البنات. أوه. خليكم معايا، واخا حبست ال live ديال تيك توك. زهره غنجيب لكم les pulls basiques، غير خليكم معايا. شوفوا حبيباتي عاوتاني هذا، شوفوا يا سلام، موديل البنات كيحمق، موديل غزال. شوف شوف غزال، هانتوما كيجي البنات من هنايا مطرز، وفي هاد les paillettes العقيق، pardon. شفتوا البنات ال perlage؟ ها انتم، ها رائع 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 رائع. واحد القطن يا البنات، فيه واحد القطن مبرد ورطيطب، موديل كيحمق. العاشقات هكا les survêts اللي كيكونوا شوية fashion، ماشي simple، موديل غزال، la qualité vraiment top. كيجي deux pièces البنات، انا غير درت تحتو هذا، راكم عارفين انا كنفضل ديما les 3 pièces، les deux pièces نرجعهم 3 pièces، كيجيو مهيبين هكا. شوفوا الحبيبات ديالي، الموديل غزال غزال غزال. البونطالون كيجي طويول، les tailles فيها الحبيبات ديالي كيلبس تقريبا من 40 حتى 50، من 40 حتى 50. موديل غزال، محجبات وغير المحجبات، حيت واخا هكذاك quand même راه طويل، ما غنقولش لكم راه طويل بزاف. شوفوا البنات اللي كيبغيو عاوتاني الطول شوية ومهتمين، يعني عندهم واحد الحذر في الطول ديال l'article، القطعة العلويه، ديما سولوا على الطول. صافي الحبيبات ديالي، ديما سولوا على الطول. شوفوا الموديل شو غزال، فيه جوج لوينات البنات. ها انتم الموديل، يا سلام. انا نوريكم واحد اللون اخر. اوه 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 اوه، أوه. خطير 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 خطير. سريولات large سخيخنين، مرحبا. تشوفوا لي les pantalons larges الداهيه، عندنا شي ماركة في les pantalons larges؟ شوف شوف، ما شاء الله، 200 درهم. شوفوا البنات هذا كله، شوف، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، موديل خطير البنات. شوفوا هذا الموديل، نقول لكم الصراحه، والله الا يستاهل 800 درهم البنات. هذا موديل ديال 800، هذا خصو يخرج ب 800 درهم، لان عرفتوا علاش؟ هنا القيمة ديالو فين كاينه بزاف، ماشي غير في الثوب والشكل، الشكل ديالو راه عادي، راه اي survêt كتكون على الشكل، mais هاد الخدمة ديال هنايا، هاد التطريز اللي كاين هنا البنات، اللي عاطيه واحد القيمة ما نقولش لكم. شوفوا لي البنات هنايا، راه هنا البنات مقاد بهذاك العقيق اللي بحال الزمرد الحر، الا كنتو كتعرفوها كالخياطات راه تقريبا بحالو. شفتوا الحبيبات ديالي، كيجي غزال البنات. شوفوا شوفوا la qualité فنه، والثمن جد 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 رائع. الثمن ديالو حبيباتي 620 درهم، 620 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي الحبيبات ديالي، manteau cachemire taille كبيره. انا نشوف لكم، خليكم ما يعرفك. بغيت ال bleu 48، مرحبا، دوزي la commande ديالك، مرحبا والف الف مرحبا. صافي، زيده كريمه، عطيني شي هميزه اخرى. فاطمه، قولي لداهيه تبتسم شويه. الداهيه ما كتبتسمش، الداهيه كتحسب، الداهيه ما كتبتسمش. هي الداهيه داك النوع اللي المعقول بزاف، فهمتوني؟ فيها المعقول بزاف، معقولة صراحه، معقوله، حتى حد ما يوصلها في المعقول، فهمتيني؟ ومجتهده كتخدم. هي راه normalement قبل كاع شخصيتها راه ما كتضحك ما والو. دابا راه تبدلات الداهيه، بالعكس دابا الداهيه تبارك الله راه تضحك، تنشاط، تهضر. اما في الاول كان داك النوع اللي حشومي بزاف، فهمتيني؟ ما كيقدرش يشكر الواحد بزاف ولا يضحك مع الواحد، فهمتي؟ حشوميه. ماشي هي راه الداخل ديالها زعما ما كرهتش، ما كرهتش عليك يا انا. شوف هذا الموديل، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اليوم ديال ال fashion، اليوم ديال ال fashion. شوفوا حبيباتي، شوفوا شوفوا شوف، موديل كيحمق، موديل غزال، موديل رائع البنات، شي حاجة top. لا ديال كاينه بزاف ديال السلعة تصودات في تركيا، خصكم تعرفوا راه كاين بزاف ديال السلعة خديناها في الاول plein tarif ودابا كناخذوا فيها في les promos. صافي الحبيبات ديالي، اليوم انا تندوز لكم شي ثلاثة ديال les modèles كنا دوزناهم شحال هادي بواحد الثمن ودابا خديناهم في les promos. ربي يخليكم ليا. شوفوا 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 حبيباتي، شوفوا البنات، شوفوا الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا الموديل. يا سلام يا سلام يا سلام، موديل كيحمق البنات. هادي البنات، عرفتي واحد الثوب نبدا نشكر لكم فيها حتى العيا ما نوفيهاش حقها. كاينه في المحلات كاملين، واحد الثوبه البنات غزال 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 غزال. هادي راه normalement البنات كتباع ب 850 درهم، 850 درهم. انا خديتها صراحة في البرومو، غتبقى لكم بواحد الثمن زوين. شوفوا الموديل، خطير خطير خطير. ها انتم، وفيها اللوينات كيحمقوا. عطيني الالوان، الالوان ديال هادي. les tailles ديالها راه تلبس من 40 البنات حتى ل 50، من 40 حتى ل 50. غنوريكم واحد les détails فيها في اللور في الظهر ونقول لكم كيفاش ديروا معاه. صافي الحبيبات ديالي، شوفوا شوفوا ال bleu، شوفوا ال bleu. خصني تبقاي ديري لنا live في العشية حيت حتى نكونوا خدامين النهار. ويا الحبيبات ديالي، انا غير اليوم حيت ما كاينش لي شد ديال الوليدات، غدا غندير لكم live بالليل ان شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا لي هاد les détails ديالها من اللور كيفاش كتجي من اللور. صافي، هاد الفتيحه تقدروا تسدوها ليها البنات. شفتوا هاد les détails من اللور تقدروا تسدوا، حيت حلاوته في هاد les détails نيت، في هاد détail الزوين كيجي هكا. ها انتم شوفوا كيفاش كتجي من الظهر، كتجي غزاله، ومن القدام كتجي هكا. واعر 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 واعر. عوض 850 درهم، عوض 850 درهم الحبيبات ديالي كتبقى لكم. داهية شحال قلت لك قبيلة هذه ال prix ديالها؟ شوفي ليا، تقريبا 550 يا ها و70. هذه البنات ال prix ديالها 570 درهم، 570 درهم. عرفتي راه la qualité كي دايرة راه ما نقولش لكم، وال col كيجي على هذا الشكل. صافي الحبيبات ديالي، 570 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. فيها 3 couleurs، كاينه في المحلات كاملين. اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي الحبيبات ديالي، حتى الغدا الصباح غادي تلقاوها. Oui، واخيرا شفنا شي حاجة نبغي. والله الا يلاه قلنا انا ودايا قلنا ندوز عاوتاني شوية اللوينات. ربي يخليكم ليا الحبيبات ديالي، الله يحفظكم ليا. الله يحفظكم ليا الحبيبات ديالي. زيد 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 زيد، عطيني شي حاجة اللي غندوزها غير بلا هذا الموديل. هادو اللي غندوز بلا قياس. كاين عاوتاني البنات هذا الموديل، هذا راه كاين في المحلات كاملين. هذا الموديل حتى هو غزال البنات، كتجي deux pièces. شفتوا كيفاش كتجي؟ modèle vraiment كيحمق. الثوب ديالو البنات demi-saison وفيه هاد الوريده. هذه دايرة 790 درهم، فيها les tailles. دايرة 790 درهم. normalement فيها les tailles من 44 حتى 50، ولكن زيدوا فيها taille الحبيبات ديالي. 790 درهم. زيد كاين هذا الموديل البنات، هو بقات ليا فيه standard جوج. هذا بقات ليا فيه standard جوج البنات، شوفوا كيفاش كيجي. donc standard 1 و 2، هذا standard جوج كاملين صافي. ولكن راه غتلقاو في المحل الاخر حتى هو باقي فيه شي حاجه. هذا غزال البنات، رائع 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 رائع. الثمن ديالها 850 درهم صافي. حبيباتي، عطيني شي حاجة في الميزات. هادو ندوز السبرديله. شوفوا السبرديله اللي لابسه في رجليا، شوفوا لي السبرديله اللي لابسه في رجليا، الله يجازيكم بالخير. واش كتبان لكم؟ شوفوا شوفوا شوفوا، بوم كره. انا نوريها لكم عن قرب، انا نوريها لكم عن قرب. شوف هاد هو، تصوروا لي هاد السبرديله يا البنات، كنا كنبيعوها ب 290، غتبقى لك دابا 200 درهم. فيها البيض وفيها الكحل، 200 درهم حبيباتي. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. عرفتوا البنات راه ريشه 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 البنات، ريشه. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. 199، 199 صافي حبيباتي. زيد داهية الموديل اللي غندوزو ليه دابا، غندوزو عاوتاني لواحد l'ensemble زوين غيعجبكم تبارك الله البنات. حطيت بحالو البارح، والبارح تباع تقريبا كامل، ما بقاوش فيه les tailles. عاود جبت لكم موديل كيشبه ليه، qualité اخرى غتحمقكم. ماشي سيلين ديون، ماشي حادة وعكي. شوفوا موديل كيحمق، موديل غزال البنات. والثمن ثمن ثمن ثمن، يا سلام يا سلام. ها انتم راه نوريه لكم عن قرب. ها انتم شوفوا ليا la robe ديال هذا الموديل كتجي طويله. هذا هو l'avantage زوين في هذا الموديل، انه la robe ديالها كتجي طويلة حتى لتحت، كتجي طويلة هذه. خطير خطير خطير. وفي هاد les strass من هنايا. يا اختي يا اختي يا اختي، اختي واش باقي manteau marron cachemire؟ هذاك ال manteau اش غنقول لك؟ ايا عطينا دوك جوج بياسات اللي بقاو في داك ال manteau اللي ناض عليه الصداع. واحد ال manteau vraiment واعر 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 تبارك الله، تباع كامل في المحمديه، تباع كامل في غير الشق، بقى غير هنايا. المهم تنقول لكم قصة. شوفوا البنات الموديل، شوفوا شوفوا. عطيني شحال انا taille اللي كتجي ليا؟ فيها les tailles من 44 حتى 50. وهذا الموديل البنات تاخذي la taille ديالك تجيك، وتقدري تاخذي بحال انا دابا كنلبس 40 42، ناخذ 42 تجيني، ناخذ 44 تجيني، ما كاينش الاشكال يعني، فهمتوني؟ ما كيجيش مهلهل، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. mais vraiment البنات la qualité فنه و la coupe ديالو فنه و la robe التحتانيه البنات هذه راه كتجي طويله، فهمتوني؟ شوفوا الطول ديالها راه vraiment كتجي طويله. انا كل ما لبست ال talon غادي نحس بها vraiment طويله. شوفوا الموديل خطير البنات، والثمن احسن ثمن. نتوما باش عودناكم حنايا، ثمن احسن ثمن الحبيبات ديالي. هذه collection جديده، 650 درهم، 650 درهم. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. بالنسبة لل manteau العجيب اللي ما قلناش الثمن ديالو، انا نوريه لكم. عطيني 38 بسرعه. هذا شحال؟ 40. جيبي يا اختي 40. على الله يا اختي تجيني 40 نيت. انا شوف donc هاد ال manteau، هاد الكاشمير داير حتى حاجة ما بقاتش هنايا. واقيلا ديتها سي bien بزاف. كنهضروا على هذا ال manteau هذا، خصني دابا نقيسو لكم مزيان. دابا غير وريتو السيده، ما déjà البنات هذا راه déjà قيسو لكم قبل. شوفوا كيفاش كيجي، يا سلام. باقا فيه 36 و 40، سالا في المحلات كاملين. ال vrai cachemire، ال fourrure ديالو البنات ال vrai، تقدري تحيديه تقدري تخليه. موديل اختي شنو كيحمق كيحمق كيحمق. عرفتوا البنات هذا تبارك الله ما شاء الله، بلا ما نقول لكم ماشي. المهم بصحت اللي خداتو والله، بصحتكم بصحتكم بصحتكم. شوفوا الحبيبات ديالي، والثمن البنات، عرفتي البنات هاد la marque راه 2600 درهم، 2800 درهم باش خصها تباع في المغرب هاد la marque. وهذا الشيء باش كتباع عند بزاف. ماشي نقول لكم انا اول وحده تجيبها ولا هاد الموديلات، هاد la marque كاينه في السوق، mais vraiment دايرة لكم فيها واحد الثمن. انا كنقولها لكم باحتراما للناس اللي كيبيعوا فيها، هاد الثمن اللي دايرة لكم vraiment البنات باش حيت تبارك الله كاينه السلعة بزاف عند هادشي اللي كاين. شوفوا الحبيبات، شوفوا بقاو فيه جوج بياسات تبارك الله. اللي كنحط في هاد les manteaux كيتباع، راه كاع هادوك باش طلعت لكم قبل كلهم تباعوا. هذاك ال bleu باقا فيه تقريبا شي جوج ولا ما عرفت فين الشق، في المحلات كله تباع. هذاك الشيء بشحال باقي فيه؟ ما عرفتش شحال باقي فيه داك الشيء. حتى هذاك الشيء البنات غير 36 38 اللي باقا فيه. هذا الشيء اللي عرفنا قبل، ما ربما يكون دابا تباع. صافي الحبيبات ديالي، شوفوا شوفوا، يا سلام. اللي بغاتو ما تزبلوش، la classe. صافي البنات، غنمشي نقيس لكم موديل اخر. عطوني موديل اخر. انا 30 40 42 44 البنات. صافي لبست 44، يقدر كاع 46. الثمن ديالها 690 درهم، 690 درهم. Normalement 850 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. لي طلب 07 15 00 89 86. Vitamine C دكتور التينا دوزتو لكم اميمة غير البارح في عين الشق. دابا راه محل، واش باقي؟ ما بقاش هنا vitamine C. هنا. نعم، كاينش هنايا وفاطمة سبادري. انا اليوم في البرنوس اللي وريت لك دابا راه كلشي سلعه كاينه في المحلات، خصوصا دابا اللي كنوري دابا على الاكيد، حيت كاين واحد الموديل قلت لكم كاين غير في البرنوس. المهم هذا ال live من البرنوس، يعني كلشي كاين هنا في البرنوس. اش هاد الشيء يا فاطمه؟ اش هاد ال vitamine C ديال بصح هذا؟ والله الا ضحكتيني، الله عليك يا لبنى، على خفه الدم ديالك يا لبنى. هذا قولي هذا هو ال vitamine C. اختش من دكتور التيا ولا هذه هي ال vitamine C؟ ربي يخليك ليا. بسم الله، انا غنشوف لك شي حاجة ونحطها لك. صافي البنات، كاين هذا الموديل هذا بقات ليا فيه جوج بياسات. هذا واعر البنات، ال fashion ال fashion ال fashion. شوفوا البنات هذا الموديل، عرفتي نهار طلعت فيه في ال live ما نقولش لكم، ما شاء الله. وشوفوا هذا الموديل البنات، شوفوا السروال راه فاش كيتلبس، عرفتي كيفاش كيطلع فن. وهذا الموديل البنات انا اللي قديته في تركيا، ماشي ما نقولش لك ماركة ديالي لا، ولكن انا اللي ناسبته في تركيا. صافي الحبيبات ديالي، يعني اختاريت السروال كيفاش غادي يكون ودخلنا بهذا. وتبارك الله البنات، موديل غزال، موديل نال الاعجاب ديال بزاف الناس، وبزاف الناس خدموا فيه. موديل رائع الحبيبات ديالي. بالنسبة للثمن ديالو 850 درهم، 850 درهم، كيجي غزال ورائع. صافي الحبيبات ديالي، المونطوات اختي عتقي ناري اختي، حمستوني المونطوات. حليمة شتي ديك la marque الواعره؟ شي واحد بغى يدير الاشهار، تسنى تسنى، شوفوا قول لي واش كنعرف ندير شوية ال marketing ولا لا. انتم دابا راه بحال خواتاتي. حليمة داك المونطوات الواعرين الغزالين اللي غاليين شوية حيت la marque غاليه، اللي كاينين مستفين في التحت، قلت لكم هادوك خليهم تتصب الشتا، وصبات الشتا البارح. واش عرفتيها؟ ناري ما عرفتيهاش سميتها. لا ما بغينا، ما عرفتيهاش هذيك. خلاص هذيك طلعي لي بعدا منها واحد الموديل، طلعي لي من موديلين واحد الموديل، ولكن ماشي هي. راه درت خسرتي لنا ال marketing كاع حليمه. ولي فيهم العدد صاحبتي، فيهم السلسلة وفيهم السلام. مرحبا بكم. ما تقولوش les marques راه يخونوا من عندنا les marques، مالكم كتفهموش؟ مالكم جات حتى حدا الميكرو؟ واش عرفتي؟ ما كتفهمينيش حليمه. داهيه، نديرو تجربه مع داهيه. داهية ديك la marque اللي كتباع اصلا غالية في تركيا، تفهمها الداهيه. ودخلنا les manteaux ديالها وعندنا فيهم العدد وفيهم الالوان اللي فيهم في التحت، وقلت لكم تتوصل الوقيته ديالهم. اللي قلت لك البارح وراه دخلتها هي ماشي في ال bateau، راه الشحن ديالها طالع غالي. عرفتيها؟ شركت لكم الدايرة تفهمني. والسيرة طلع لي من واحد جوج ديال les modèles. واش سرقات ولا لا؟ خسروا لي ال marketing. Mais vraiment هذا marque والله البنات الا فنه وزوينه وشوية غاليه، ولكن الحمد لله درتها لكم بواحد الثمن زوين. نقول لك سميتها. محاربه، وما تقوليش سميتها. في ودنك. عاود لي باش باديه غنقول لك F. F F. F قالت لك نيله. سيري بحالك، سيري بحالك، خسرتي لينا ال marketing يا حليمه، خسرتي. شوفوا تحية لحليمه، والله تتصفقوا لي عليها. علاش؟ اش قلنا هنا؟ قلنا منتجات ديال محاربة التجاعيد. ها هو هذا ال pack ديال محاربة التجاعيد، هذا pack خطير وقليل عند من غتلقايه، قليل عند من غتلقايه البنات. هذا خطير البنات، والثمن ديالو شوفوا نقول لكم، les packs راه ماشي ما كيكونوش متوفرين بزاف، راه كيكونوا قلال. وكاينين البنات les fournisseurs ولا نقولوا les marques اللي ما كيعطيوش les packs الا ال client ديالهم، les clients كبير، يعني اللي كيتقضى العدد وكلشي، هي اللي كتعطيه les packs. راه ماشي كلشي كياخذ les packs. Les packs اللي قلت لكم، les packs، les packs، عرفتوا علاش؟ لان هما les packs البنات في الصالح ديالهم، ماشي في الصالح ديالهم يبيعوا les packs. هما les packs بحال كيداروا غير الاشهار، غير الاشهار لهاد les produits في الحجم الكبير. فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ وما كيعطيوش اللي يدير لهم الاشهار لهادو الا les fournisseurs الكبار اللي كيبيعوا la quantité. Donc استغلوا هذه الفرصه، راه هادشي قليل في السوق، راه هادشي قليل في السوق. 390 درهم، ثلاثة ديال les produits. اللي بغات شي حاجة مزيانه للترطيب، الاشراقه والتجاعيد، هذا ال pack خطير. ندوزو البنات لهذا ال pack، هذا ال pack ديال سونتيلا البنات. هذا راه غني عن التعريف، هذا غني عن التعريف. هذا تبارك الله راه ديما كندوزو لكم، لانه les packs اللي دايرين ضجه، حيت les sérums ديال سونتيلا déjà دايرين ضجه، وباش داروا في pack كامل راه avantage واعر. شفتوا هما البنات، وكل واحد اش كيصلح. مثلا هذا البنات هذا كيصلح للتسبغات، اللي كتعاني من التسبغات هذا راه كيصلح للتسبغات. كاين عاوتاني البنات هذا كيصلح مثلا اللي عندها البشرة ديالها كتهيج، هذا الاشراقه. فهمتوني؟ يعني pack فيه كلشي، فيه كلشي. والثمن ديال كل واحدة البنات راه داير 300 درهم الحجم الكبير، والحجم الكبير راه كياخذ لك عاد دابا بصراحه. واش كاينين واش les produits كاملين كتساليهم؟ انا راه ما يمكنش نساليهم كلهم، فهمتوني؟ يعني كديري ال produit minimum ما خصكش تفوتي 6 شهور في واحد ال produit، خصك تبدليه. وكاين les produits الحجم كبير اصلا لاش هذاك الحجم؟ هو اصلا غديري غير 6 شهور. فهمتي اش بغيت نقول لكم؟ كتضيع la quantité. هذا الحجم اللي هنايا غيدي لك 6 شهور. والثمن اش غنقول لك؟ واحد كيتباع ب 300، انت غتاخدي 4 390. نتوما راه. نتوما راه انا معاكم، راه هادشي راه بزاف، راه ها سيري الله يرضي عليك. ايوا وجدتي ليا. راه كنساو صاحبتي. دابا صالحتيني، قالت لي اختي راه بزاف السلعة كنساو، راه تبارك الله. لا دابا تصالحنا، شنو واحد اللي كيعرف. ربي يخليكم ليا. خديجه، عافاك صيفط لينا في service après-vente ضروري باش نشوفوا فين كاين المشكل. خدوه. شتي دابا هادي راه كتباع دابا في دابا. واش سمعتوني ودوزوا les commandes؟ واش وحده ولا جوج ولا ثلاثه؟ بزاف بزاف clients. بزاف بصح، ولا عاد كتقولها؟ والله والله هزت هي وسميتو. ها هي وسميتو خداوه. الجاكيطه ديال ما جاتش معاها. سالينا اختي، سالينا، ما كاين لا اشهار ديال الحقائق، اش كنضحكوا؟ ما الشيء اللي عطا الله شي الله يجزيك واقع. مباشر. شوفوا الموديل، الله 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 الله. ايوا هذا الجمال كله في المحلات وبالثمن ماشي 850 درهم. عرفتي البنات، هذه تلبسي معاها شي سبرديله. عطوني شي سبرديله كحلة زوينه، عطوني شي موديل جديد. انت شتك عارفه تجمعي في هذا الموديل. درتي جي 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 جي، شوف غنغطي لك وجهك، غنغطي لك وجهك. اجي، شنو هزيت؟ وريني شنو هزيتي. ها انتم، ها كنشفر. سير سير، اللهم يا احلى شفرة. سير، الا كنتي هاك كتهزي بداكشي اللي بغينا. برافو، جواب واضح ومقنع بخصوص منتجات البشره. ربي يخليك الحبيبة ديالي. شوفوا اللي حاشمنا، كنديروا اللي في جهدنا والكمال لله. صافي البنات، شوفوا لي الموديل، شوفوا شوفوا هذه 650 درهم، 650 درهم الحبيبات ديالي. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. صافي، زيد، شنو باقي؟ لا، هذا الموديل ما فيهش ال M، ما فيهش ال M. كيحمق، واحد الثمن البنات، واحد الثمن. والله الا لينا لكم شي اثمنه، والله الا غير سمحوا لي وصافي، غير سمحوا لي. اش غنقول لكم؟ المهم بلا مرحبا. شوفوا شوفوا الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا الموديل، شوفوا لي كيفاش كيمشي. اثمنه يا البنات بصحة الكليانات، بصحة الحبيبات ديالي، وسمحوا لي التاجيرات صحاباتي. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. شوفوا الموديل. انا واحد فيهم. الله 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 الله، موديل كيحمق، موديل غزال. شوفوا كيجي البنات فيه les tailles من 44 حتى ل 50، فيه من 44 حتى ل 50. ربي يخليكم ليا. سريولات سخان، مرحبا. شو غزال يا زهره حبيبتي، شو غزال. ها انتم، راه فيها البنات ثلاثة د اللوينات. راه داك النهار نسيت ما وريت لكمش هاد اللون، mais راه في جميع المحلات كاينين الالوان كاملين، في جميع المحلات. ها انتم، فيه هاد la couleur، راه في عين الشق فيه جميع الالوان كاينين في المحلات. فيه هاد la couleur وفيه عاوتاني هاد اللون. خديتها من محمديه واعرة اسيا، بصحتك الحبيبة ديالي، بصحتك. لا شوفوا، والله يا البنات الا موديل غزال، موديل كيحب، رائع رائع. والبنات عرفتوا الثمن ديالها شحال؟ راه هذه البنات راه 850 تستاهلها، كتبقى لكم 550 درهم. خصكم تعرفوا ان هذه الاثمنه اللي دايرة لكم، واخا ما كنبغيش نضرب لكم على البخيل، ولكن والله يا البنات الا واحد الثمن خيالي. هاد les marques راه ما كانوش نهائيا كيتباعوا بهاد الاثمنه، راه عند القليل القليل غتلقاو مع التاجيرات vraiment اللي يقدروا يديروا هاد les prix، ماشي الاخرين ما يقدروش. راه كلشي يدير، كلشي قادر تبارك الله يدير احسن الاثمنه. صافي، واش فيا فيا؟ تبارك الله عليك. عرفتوا اول حاجة البنات كطيح للناس فاش كنلبس هاد les marques، هاد la marque كيتسحابوها فيا فيا، vraiment كيتسحابوها فيا فيا، لان vraiment كتخدم البنات les ensembles بحال الشكل ديال فيا فيا. هي راه ماشي فيا فيا، ولكن la qualité ديالها راه بحال ديال فيا فيا، les ensembles بحال ديال فيا فيا، والثمن ديالها ماشي ديال فيا فيا. الحبيبة ديالي، 550 درهم. هذا ما تزقليش، البونطالون طويل طويل طويل، الفوقانيه حتى هي راه مستورة البنات. صافي، الثمن اختي 550 درهم البنات، ما كاينش هاد les prix صراحه، ثمن رائع رائع. اللي طلب 07 15 00 89 86. اختي فاطمة، مالك مع الكمام؟ ورينا نشوفوا فين واصلين. لا اختي، راه قلتها لكم انا، الكمام البنات ما كنقدرش نغطي هنا، راه الكمام طوال. هانتوما الكميمات ديالها راه كيجيو طوال. شفتوا شفتوا، انا ما كنقدرش نغطي هنايا نهائيا. سبحان الله، من صغري هنا هاد ال partie ديما كتلقاوني، حتى فاش كنبغي نعس البنات رجلي مثلا ما كنغطيهمش، رجليا حتى هما ما كنغطيهمش في النعاس نهائيا. سلام، قولوا يجاوبوني. مرحبا بشرى حبيبتي، غير صيفط لهم راه غيجاوبوك. راه غير راكم كتعرفوا بعض المرات كيكونوا شي انشغالات هكا مع clients اخرين، غير كيساليو كيجاوبوا كلشي. صافي، عاوتاني لا صافي، هذا الموديل ما يمكنش. تيورينا شي موديل اخر. ها عاوتاني واحد الجميلة بحالكم خدات عاوتاني هذا الموديل. شكون هاد الزوينة؟ صامود. سمحي لي، كنت الهام، الهام من بني ملال الحبيبة ديالي. شكرا على الوفاء ديالك والاختيار ديالك الموفق، ولا لايحه شمله، لايحه شمله. انت بحالي والله يا البنات الا معكم بصح. حنا ديما انا كتلقاوني دايرة هكا، وحتى راه كان عندي حتى المشكل هنا، حتى هنا كنت كنعري، راه غير الحمد لله وريت شوية كنقدر نغطي هنايا. صافي، شنو شتي ليا الداهيه؟ ندوز les manteaux نيشان. لا شوفي انا، يلا صافي. هذا السروال ما يجينيش احسن هذا. لا هذا لا، غنبدل خصني ليغينز. شوفوا البنات، هذا راه les tailles كبار. هذا الموديل راه الا عقلتو كنت دوزت لكم واحد la taille ديالو شوية صغيرة و la coupe ديالو ماشي بحال هكا، mais تا هو فيها الدونتيل من التحت. هذا البنات شوفوا راه كيجي عريض، واعر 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 واعر. واحد la coupe البنات موضره موضره، vraiment زوينه، فنه فنه فنه، و la qualité خلاص ما عندي ما نقول عليه. كاين واحد غوج. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا لي الموديل، vraiment البنات كيحمق. ها انتم غنوريكم اللوينات ديالو. حتى هي شوفي لي هذوك ليغينز ديال 180 درهم واش كاينين بحال هذا الشكل اللي جاو جداد وتا غادي يوضن اخر مرة فهمت ولا غير شوفوا الحبيبات ديالي les couleurs اللي فيه هاد الكرونه، شفتوا كيفاش كيجي. عطيني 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 يا كريمه. فيه عاوتاني هاد la couleur البنات، le noir، وفيه عاوتاني هاد الباج، هاد ال taupe، شوف، وفيه عاوتاني هاد ال blanc cassé كيحمق. كاين في المحلات كاملين البنات، كاين في المحلات كاملين. الثمن ديالو حبيباتي داير 250 درهم. شوفوا هذا راه عريض وكبير البنات، وهاد la qualité واعره، هاد la qualité ديال هاد la maille البنات خطيرة خطيرة خطيره. 250 درهم. اللي بغاتو حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. بالنسبة لي البنات ولا les pantalons كاين هاد الشكل. شوفوا لي حبيباتي هذا، شوفوا نقول لكم هذا على حسابي ما كيتحب ما كيدير ركبه، واعر كيجمع la taille البنات، خطير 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 خطير. شوفوا الشكل ديالو 180 درهم حبيباتي. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. فيه هذا الشكل وكاين فيه عاوتاني هذا الشكل، شفتوا فيه جوج شكيلات. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. كاين في المحلات كاملين، فيه les tailles حتى ل 50 52. les bottes داير 600 درهم صافي. هذه taille standard. شوفوا هاد التريكوات هادو taille standard، la taille ديالهم standard. دا هي زريت شان التريكوات اللي خليكم معي. شوفي داك الوفر شحال داير. كاين في السروال قصحني. حبيباتي في اليوتيوب خليو لي شي تعليق عافاكم حيت ما بقاوش كيطلعوا لي التعاليق. السروال 180 درهم. les bottes كاين في الاسود. شوفوا البنات هاد ال blanc cassé، شوفوا لي هاد ال blanc cassé البنات كيفاش كيبان، راه ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. واحد la couleur رقيقه وزوينه. مرحبا. واخا. شوفوا البنات ها انتم، وثمن غزال حبيبتي، ثمن رائع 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 رائع. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. وفيه كذلك الكحل في الوداع، وفيه شوفوا البنات كيجي غزال صافي. حبيباتي اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. غنمشي نقيس لكم موديل اخر. الله عليك يا فاطمه. لا هذا غنجيبو انا. شكون هذا؟ تبارك الله عليك الحبيبة ديالي، ربي يخليكم الله يحفظكم. شوفوا البنات، شوفوا تغريت صافي، حسيت براسي. شوفوا البنات، شوفوا خليكم معي. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عرفتوا la qualité فينا. انا هذا اكيد اختي واخده فيه، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. la qualité ديال ال fourrure، la qualité ديال la doudoune ديالو كيفاش مخدومة، خطير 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 خطير. واش باقي تدا هي الطويل ديال هذا 1300 درهم البنات الطويل ديالو. هذا marque راه معروفه، ولكن اش غنقول لكم اختي، تسنى اختي راه فيه السنطه، يا ربي تجي معانا. شوف غادي ندير ما عندكش. عجربي عجربي في الضلال الدريه ما تعرفي. شوفي تقدري ديري السلطة تقدري ما ديريش السلطة اللي بغيتي. شوفوا هذا اللوينات اللي فيه الالوان السهم واعر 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 واعر. غير عندي كل ما حنعطيك اللون، donc هذا هو اللي كاين البنات. هذا في المحمدية، هذا راه فيه الكحل، كاين في المحمدية الكحل ديالو. غير تاكدوا ليا باش ما يكونش شي لون هنا لتحت وما نوريوش. شوف و la taille اللي عطيتهم بعدا، la taille exacte، هاد la taille جبتو ليا جاتني هي هذيك، انا taille عطيتهم 40 50 درهم هذا الموديل، ماشي ديال 850 درهم، حيت انا راه وصلني شحال هادي، ولكن اول مرة نقيسو. راه بصحتكم بصحتكم وبصحتي 1100 درهم. لا شوفوا نعيمه ربي يخليك، اللي عارفه هاد la marque غيوصلها تقلب، عارفه انها كتباع ب 1300 1100 درهم، حيت هذه البنات واحد la gamme طالعه بحال زهره. انا كيلت فيهم صراحة، واخا هكذاك من عند هاد مول la marque، خديت من عنده بزاف ديال les modèles. وشوفوا ثمن ماشي ما نقدرش نقول كلاخ ديالي، ولكن كنت جايباهم وجايباهم في الطيارة وبغا ندوزهم ديك الوقيته، ساعة كنقول راه باقي الحال سخون، بلا ما نهرش الموديل، ما نحرقوش، نخليه حتى لوقيته. واختي اختي هذا ما كيتسكلش ما كيتسكلش ما كيتسكلش، فن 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 فن، كيبين حتى الواحد رقيق. شوفوا انا راه فيا تقريبا ما شاء الله اليوم عبرت لقيت فيها 74 كيلو، ما تحقروش هادشي اللي كتشوفوا، راه تبارك الله كنوزن تبارك الله كنوزن، ولكن شوفوا فاش كتلبسي ما كيعطيكش ال volume، شتي. كيعطيكش ال volume. لا داك الميزان حتى هي غلط، ما فيهاش 74، ما يمكنش. لا، ما يمكنش تعرفي. ما يمكنش. ومشيت تبعتك حليمة ومشيت عبرت لقيت راسي غادا عارف الخسران، هذا هو كان الغلط. والله تتعرفي. هذا اللون ماشي قهوي طوب، ماشي طوب، ما عرفتش اختي، بحال هكا هكا. هذا اللون هو هذا اللون، هذا اللون الاسود اللي كانت خلاتني على الطويله. راه كاين طويل، راه كاين حتى الطويلة البنات. شوفوا حبيباتي، شوفوا لي الكحل ديالها، يا سلام. عرفتي البنات، سخيفة وخفيفة خفيفة وما كتعطيش ال volume، خفيفه. انتم راه لبسها دابا شحال قالت لك ضعفيتي اختي، راه la doudoune ديالي كتضعف اختي. ال manteau هادي، شوفوا البنات، شوف 850 درهم، فيها les tailles من 42 حتى ل 50، ولكن زيدوا فيها taille الحبيبات ديالي. donc راه بحال قلتي كتلبس من 40 حتى ل 48. كتحمق البنات، راه كاينه في المحلات كاملين. صافي الحبيبات ديالي، شي حاجة يا سلام. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. ندوز لكم عاوتاني الموديل الاخر حيت مشى الحال. هاتي عطيني ديك اللي كاين هنايا، كاينه واحد la doudoune تما حطيتو بديرات la doudoune، ولكن جيب لي حتى هذاك، جيب لي حتى هذاك، ما بغيتش نجيب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله عليا وصافي. ناري على تغريدو، ناري على ال fashion، ناري على ال fashion. اه شوفوا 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 شوفوا، لا 44 تلبس 46، تقدر تلبس 46. طالع برا طالع برا، ديما الحاجة اللي وانت اصلا كتلبسي 46، ما فيك اللي قيسها وتعطينا انت رايك. حلي وقيسي باش تعطي معلومة هي هذيك. شوفوا البنات هذا الكارديغون كيفاش كيجي، شوفوا حبيباتي، يا سلام. شوفوا البنات، شوفوا اش هاد الشيء اختي، اش هاد الشيء اختي، اش هاد الشيء اختي. شوفوا شوفوا شوفوا، واعر البنات، واعر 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 واعر. هذا راه فيه les، ماشي les tailles، كاين يجي standard 1 2 3، تبارك الله راه كيلبس، راه يلبس 50 52. شوفوا هذا البنات، الثمن ديالو 650 درهم، 650 درهم. ال fashion ال fashion ال fashion. شوفوا فين غتلقاو هاد les cardigans، هاد الشكل رائع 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 رائع. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 09 81 81 86. صافي، لبسي لينا manteau طويل دابا، لبسوا ليكم تركيا تبديع، نفس la marque البنات. la gamme واعره، la qualité واعره، شي حاجة صداع الراس. شوفوا، وراه خفيفة البنات وما تقيلش. الثمن ديالو، شوفوا لي هي راه هاد les marques البنات، راه المهم اللي وصلت اختي وكتفهم في les marques ولا déjà كتعرف هاد la marque راه عارفه. 890، نفس الثمن، 850 درهم، بحال الطويل بحال القصير، 850 درهم، 850 درهم البنات. شي حاجة ما يمكنش، شي حاجة ما يمكنش. واللي كتعجبها هاد la coupe ديال هاد la doudoune بهاد الشكل وبغاتها في ثمن قل، راه عندنا ماركات اخرين دخلين هما البنات اقل، ما غنقولوش اقل جوده mais اقل سعر وماشي بنفس معايير الجوده. صافي الحبيبات ديالي، حيت هاد la gamme البنات راه بحال قلتي زهره، هادي راه بحال قلتي زهره، فيها هاد اللون وفيها الكحل، كاينه في المحلات كاملين. هذا في المحلات كاملين. نقول لكم علاش خصكم تاخذوا هاد la doudoune من الاخر، خفيفة بزاف البنات، ما كتصهدش بزاف. يعني اش غنقول لك، خفيفه، تلبسي تحتها شي تريكو ديال la maille هكا من الصباح من غدا تقدري تلبسيها. موديل خطير البنات. كاين البرد بزاف، تخري ديري تحتها تريكو سخيخ هكا غليظ وديريها هي الفوق، ما كتعطيش ال volume. la qualité فن، الثمن زوين البنات، الثمن زوين. شوفوا حبيباتي، العيب ديالها الوحيد الوحيد ان فيها les tailles 38 40 42 44، هادشي اللي فيها. يا كدا هي هذه ما فيهاش حتى 52، فيه من 38 البنات حتى 44. صافي الحبيبات ديالي، بالنسبة للثمن ديالها انا نشوف لكم البخي، كتجي غزاله غزاله. اللي طلب شي نايس، اللي طلب 07 5، ديما كنقول 5، 07 15 07 15 00 89 86، 730 درهم البنات. هادو راه normalement 890 البنات، هادو normalement 890 درهم. شوفوا البنات كيفاش كتجي، كل fourrure من هنايا، la qualité فنه، خفيفة la doudoune، كتحمق كتحمق كتحمق. Gilet deux faces اللي جاك صغير، شفتو في بلاصة اخرى فيه طايات كبار، جيبيه لينا. Gilet deux faces اللي جاك صغير، الا واحد دوزتو deux faces. انا حاولي تشرحي ليا، والله ما عقلت على هذا الموديل الحبيبة ديالي، ربي يخليكم ليا. La taille اللي لابسه فيها البنات، هذا شحال عطيتيني؟ 42 واقيلا 42، انا كاع غير 40 تجيني. المهم la taille ديال هاد la marque هي هذيك، ما تخافوش منها. صافي الحبيبات ديالي، ندوز لكم الموديل الاخر اللي كنقيس من هنا. صافي ولا لا هذا واو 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 واو. شوفوا باش تعرفوني راه كاين، راني كنتقاتل معاكم. هذا ماشي طايتي، هذا راه كبير 46، ورغم ذلك لابساه غير باش تعرفوا الموديل وصافي. هذا راه فيه البيج وفيه هذا couleur البنات، والكمام ديالو كيجيو 3 quarts. ها انتم، فيه 46 48 50 52 54. صافي، كبيرة عليه، راه 46 هادي. الثمن ديالو 690 درهم حبيباتي. هذا solde البنات، هذا موديل فيه solde. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. 18 11 18 11. موجده لكم شي مناسبات، شي مفاجات غزالين في المحلات ديالي كاملين، لا المحمدية لا البرنوسي لا عين الشقة. عقلوا على هاد la date البنات، 18 11، ذكرى رائعة عزيزه على قلبي هاد la date، حيت نفس la date فين حليت جوج محلات. فعقلوا عقلوا عقلوا، ان شاء الله غنتهلا فيكم في هذا النهار. ربي يخليك الحبيبة ديالي. صافي البنات، صيفط البنات ثمن ال manteau الطويل ما جاوبوش. جميله، ال manteau الطويل قلت لكم دابا 850 درهم. صافي الحبيبات ديالي، بحال بحال القصير. شوفوا واعرة البنات، هذا العشاق les doudounes. هاد la doudoune البنات كتجي في صافي شي شكل زوينة مختلفه، والكميمات هكا وفيها ال fourrure. الجمالية ديال هذا الموديل انه ال fourrure ديالو شاد مساحة كبيرة فيه، فهمتوني؟ هو اللي عاطيه واحد la touche اللي زوينه. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. الجيليات دابا ندوز لكم اليوم، غير نسالي واحد السطر هنا ديال الحوايج وندوزو للجيليات. يلا البنات خليكم معايا. الموديل البنات، اختي دوزونا في الاخبار على قبل هذا، ما تفرجتوش فيا وما قلتوا لي والو. دزت في دوزيم كيعاودوا عليا وتا وحده فيكم ما قالت والو. والله الا حشومه. كان عليكم تطلعوا تقولوا ما راه كناخذوا من عند الله يعمرها دار. ساعة والو، ما كاينش مع من، ما كاينش مع من. شوفوا البنات، شوفوا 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 حبيباتي، شوفوا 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 هاد la couleur بعدا اول مرة طلع لكم بها واول مرة تجي، راه ما كانش قبل. صافي الحبيبات ديالي، شوفوا البنات، شوفوا. يا سلام يا سلام يا سلام، موديل كيحمق والثمن كيحمق اكثر. عرفتي البنات، الموديل كيحمق والثمن كيحمق اكثر. شوفوا لي النوعية ديال ال fourrure اللي فيه، la qualité فنه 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 فنه، شي حاجة top، شي حاجة top، شي حاجة top. ها انتم، يا سلام، واش منيتك؟ 850 درهم مودالينيا ما يمكنش. جميلة فعلا. لا ما يمكنش مودالينيا ب 850، غير الا كانت solde. ما يمكنش مودالينيا. عرفتوا شحال باش كتباع في تركيا؟ راه 130 100 اورو دولار، كنهضروا على الدولار، راه تقريبا نرجعوها حنا للريال 1000 20000 ريال، 26000 ريال، 28000 ريال ال manteau في تركيا. والشحن ديالهم من المغرب راه la plupart 280 درهم، كيكونوا ثقال حيت كاشمير. وضربي الحساب، راه كاين موديلات اللي بعت لكم في مودالينيا راه ما تحسبيها في تركيا ماشي داك الثمن. انا بعتهم لك بقل، والله ما نكذب عليكم، كاينين راه خديتهم من عندي، خديتهم من عندي. الثمن باش بعت لكم ماشي راس مالهم، ماشي راس مالهم. صافي الحبيبات ديالي، راه داكشي علاش ما قلتش les prix، داكشي علاش ما قلتش les prix البنات، حيت انا شوف انا عارفه حساباتي شنو درت. ولكن تمشي لتركيا، تتصلي بمودالينيه، تعيطي لهم وتقولي لهم هذا الموديل اللي شفتو عند فلانه شحال ثمنه، غيعطيك واحد الثمن وشوفي قارني، غتلقيني عاطيه لك باقل بكثير من الثمن باش كيتباع من المصدر. وانا راه كنتعامل مع les marques من مباشره، ماشي زعما les fournisseurs ولا les guides ولا، يعني كنجيب لك باحسن ثمن وبيعه لك باقل من داك الثمن باش نقيوم. صافي الحبيبات ديالي، دابا راه ما غنقولش هاد الهضرة كون شديت الموديل باش ما نديروش، mais راكم فهمتوا عليا اش كنهضر. دوك les manteaux فاش ما كنقول لكمش الثمن البنات، عذروني عذروني حبيباتي. صافي الحبيبات ديالي، شوفوا لي الموديل، شوفوا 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 حبيباتي. يا سلام، وهي لابسه داك التيشيرت، خلي ماشي مشكل. ها انتما les tailles ديال هذا، بالصحة تبارك الله عليك. les tailles فيه 40 42 44 46 البنات. صافي 40 فيه حتى 48. 42 و 48. من 42 حتى 48 الموديل. صافي، من 42 حتى 48، الثمن ديالو 550 درهم، 550 درهم. صافي الحبيبات ديالي، فيه لون اخر، خليكم معايا. لي la couleur الاخرى ديالو، شوف شوف شوف، اللي بغات تلبس ليها شي حاجة مختلفه. شوف يا سلام، هذا 550 درهم. تفنني لي اختي، زعمي لي على الالوان، زعمي لي على الالوان. لبستها ما شاء الله كتجي معاك. الحبيبة ديالي جوهر، عويناتك الحبيبة ديالي، عويناتك، ربي يخليكم ليا. شوفوا البنات، شوف الحبيبات ديالي في اليوتيوب، قولوا لي عافاكم واش كيطلعوا لكم، واش حيت عندي هنا مشكل ما كيطلعوش ليا les commentaires. شوفوا البنات، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. 550 درهم. عرفتي شنو هي تاخدي doudoune بال fourrure ب 550؟ راه هادشي راه لا يصدقش. انا هادشي ما تيقتوش والله العظيم يا البنات الا هادشي اللي دايرة لكم. انا انبهرت. هو فعلا دايرة لكم الثمن زوين، ولكن حتى الموديل مقيوم زوين. الموديل انا رابحه فيه، هادشي هو كاع الواعر انك رابحه وانتم رابحين. راه هاد الموديلات البنات راه 850، وعقلوا عقلوا، راه باقي غنطلع لكم بموديلات بحال هاد الشكل، ماركات اخرين نفس الجوده، هما دايرين 850، من الاصل ديالهم طالعين شوية في الثمن. شوفوا حبيباتي، شوفوا، واو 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 واو. فيه لون اخر، عطي لي ايه هذا couleur طويل من هذا كاين في البوردو، في البوردو. حبيبتي اختي جيبي لنا manteau طويل ديال كاشمير بال broches في ال bordeaux بال col كحل، انا مزوقه فيك. هي شوفي، غتهبطي ليا تقلبي ليا على شي manteau ماشي شغلي في البوردو وبال broches وفي الكحل. ياك عندي المغارة ديال فاطمة ستايل، ديك السلعة ديال تركيا كاملة عندي هنايا. يلا vas-y، انطلقوا فلينطلق العداد. دابا يدوز على شنو اللي ندوزو. شوفوا شوفوا البنات، هاد la couleur حتى هي فنه فيها، فيه لوينات كيحمقوا في هاد الموديل. صافي حبيباتي، 550 درهم. يلا افتح يا سمسم، عندكم شي طلبية اخرى، شي حاجة بغيتو نوريها لكم؟ صافي، بغيتي شي موديل طويل على هذا مرحبا. اعطيني، هاتي هات. شوفي حليمة، جيبي لي هذاك البوردو، جيبي لي. جريو جريو جريو، نسيت راسي. كاينه في البرنوسي، مرحبا بك، انا في البرنوسي. هذا بوردو جيبوا لي وشوفوا لي، شوفوا لي foulard foulard. شوفوا غير 38 واقيلا تجيني انا هذا الدري. صافي غير طلعوا طلعوا صافي. شوفوا البنات، شوفوا شوفوا، هاتي البوردو. شوفوا حبيباتي، شوفوا حبيباتي، طويل طويل ديال الموديل هذا حتى هو 550 درهم البنات. هذا الجمال حتى هو 550 درهم. جيري الفنه، دابا ندوزو لكم. انا بغيت هذا ال manteau، ساكنة في بوزنيقه. مرحبا بك، غير صيفطي la commande، ما تضربي حساب حتى حاجه، توصلك حتى للدار. شوف شوف، يا سلام البنات، يا سلام البنات، هذا الموديل. شوفوا البنات، عرفتي راه كيحمق، راه ما عندي ما نقول. سالاو ليا الهضور انا على هاد الموديلات، والله العظيم الا عرفتي عجبني راسي نجيب لكم هاد السلعة بهذا الثمن. هذا الثمن ديالو 550 درهم. فيه les tailles حبيباتي، فيه les tailles من 42 حتى 48، من 42 حتى 48. صافي الحبيبات ديالي، ربي يخليكم ليا. اختي جيبي لنا ال manteau الطويل ديال الكاشمير بال rouge بال bordeaux. انا قريتك، انا مزوقه، قريتك، انا قريت ال commentaire ديالك. انا جاية لك دابا، تسنيني. هاتي manteau bordeaux فيه البغوش وفيه الكحل. شوف، انا كنت شاكه فيك كاينه في المحل. شوفوا حبيباتي، شوفوا شوفوا شوفوا، la marque مودالينيا، la marque مودالينيا البنات، la qualité فنه حبيباتي، شي حاجة كتحمق، شي حاجة غزاله، شي حاجة اراك من بعيد. هاد la taille اللي البنات شوية صغيرة عليا. فيه normalement 36، 38، 40، 42. صافي الحبيبات ديالي، شوف اللي كيبغيو les tailles الكبار في هاد الموديلات، ال live ديال غدا كونوا معايا. صافي الحبيبات ديالي، شوف وهاد الموديلات البنات راه ما مكثراش لكم منه، فهمتوني؟ راه داك الشيء قليل تبارك الله، ولكن في كل محل غتلقاو. شوفوا، ما يمكنش، ما يمكنش حبيباتي. حبيت نزيدي لي هاد الصويك، هاد الصويك ديال 350. وردوا عليا الخبار، قولوا لي كيف جيتكم، واش كا ولا ناكا، واش انا كاينه ولا نجمع شطايطي ونمشي. شوف ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، موديل خطير، اثمنه ولا في الخيال، اثمنه ولا في الخيال. انا هاد la marque هاد العام قلت لكم غادي نبرعكم فيها بثمن ما دايرش، الثمن ما دايرش اختي. صافي صافي، تركيا داروا معايا عرض بوحدي، صافي ما كاينش. شوفوا شوفوا، يا سلام، ال vrai cachemire، ال vraie fourrure حبيباتي، la qualité top. شوفوا الطول ديالو البنات، cache-bassin واعر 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 واعر. هذا الصراحة اللي ذوقها خطير، ما نكذبش عليكم، ماشي اي وحده غتزعم على manteau في البوردو على، فهمتوني؟ الا تبارك الله وحده اللي vraiment كتبغي تلبس شي حاجة مختلفة وزوينه. وهذا البنات والله الا نقول لكم الصراحه، هاد الموديلات هادي بعدا راه كيتباعوا تبارك الله راه من 2500 درهم الفوق. هاد la marque البنات راكم عارفين الموديل راه شوية غالي في السوق وراه كاشمير البنات، mais الصراحة هاد الموديلات خص ضروري يكون عندك واحد الموديل ديالك، حيت هادو البنات شي خرجه واعرة عارضه عليك شي حد، عندك شي حاجة في خدمتك، شي événement، شي تكريم، شي مناسبه، شي soutenance، شي حاجة هكا، هذا كتلبسيه باين شي حاجة واعر، فهمتيني؟ كذلك ربات البيوت، خارجه انت وراجلك شي بلاصة عارضه عليك شي حد في عائلتك هكا وتمشي لابسه، باين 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 باين، رائع رائع خطير. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي حبيباتي. وبالنسبة لل sac البنات هذا 350 درهم. هذه الحمراء حمراء البنات، je crois بقات في pièce وحده. هاد الصيكان حتى هما كان عليهم اقبال بزاف في ال live اللي دوزت لكم البارح، والبارحه البنات تبارك الله كان عليهم اقبال بزاف. هنا في البرنوسي هاد جوج لوينات اللي بقاو راه تبارك الله كانوا فيه شي ستة الالوان وكل لون فيه العدد. ها انتم ها انتم باقي فيه ثلاثه. هادو 350 درهم، 350 درهم السيكان. السيكان واعرين واعرين واعرين. عاد خديت واحد غزال من عندكم، بصحتك يا ام خالد، الله يحفظكم ليا. والله يا البنات اللي جا خدا هاد les manteaux الا vraiment والناس زعما اللي مزعمه معاهم الا كيقولوا لي تبارك الله عليك، حيت معروفة البنات هاد la marque شوية غاليه، يعني الربح ديال الواحد خصو يكون واحد الربح اللي يستحق هذاك الثمن باش باش استثمرتي زعما فيه، فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ وانا جبتهم صراحة ودرت لهم فيهم واحد الثمن زوين، حيت باغا نخرج. وبصحتكم اللي خداتو، بصحتكم. وصلني ال commande رائع، شكرا لكم الطاقم، ربي يخليك، احسن ثمن، الله يحفظكم ليا الحبيبات ديالي، ربي يخليكم ليا. غنمشي نقيس لكم موديل اخر، خليكم معايا. وفاطمة نسيتي الحجاب، الحجاب اختي الله يهدينا، انا ماشي محجبة، يا ربي تهديني. والله كنتمنى ان شاء الله شي نهار ندير الحجاب الشرعي كما يجب. صافي الحبيبات ديالي، ندوز لكم الموديل اخر. شوف علاش ما كتقوليش الثمن في ال manteau؟ دوزي اختي ال privé نعطيك الحبيبة ديالي الثمن. شوفوا حبيباتي، ما ناوياش دوزي جيليات؟ لا اختي ناوية. شوفوا حبيباتي، شوفوا. شوف البنات، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لي ال manteau، شوفوا ال manteau، شوفوا لي l'ensemble. واعرة البنات هذه، واعرة واعرة واعرة، très simple. la touche ديالها اللي كتخليها مختلفة هي هاد les détails في الكمام و la coupe البنات، فنه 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 فنه، عريضه. والسروال تبارك الله، شوفوا راه السروال طويل البنات، عرفتي راه هزيت تعيت وباقي كيبان طويل وعريض واعر. حبيبتي عافاك ما تصونيش، راه نضطر انني نبلوكيك حيت كيمشي ليا live. لا غندوز الجيليات ولا راه شوفوا دابا كنحاول مع التقياس، خصني باش ندوز الجيليات نلبس شي body باش نبقى ندير فوق منه، فهمتوني؟ لا لا ناديه لا. شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، موديل كيحمق حبيباتي، موديل غزال البنات. ها انتم، ها عرفتي السروال تبارك الله كما قلت لكم راه طويل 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 طويل. صافي الحبيبات ديالي، انا نوريكم. عطيني هاد السبرديله غادي تجي معاه وهاد الصابون منمر، عطية لي غادي يجي معاه هادي حيت فيها les détails في الكمام. شوفوا البنات، ها انتم، الثمن رائع. عرفتوا البنات هاد السلعة ديال تركيا تباع بها الثمن، والله الا اش غنقول لكم، هذه راه la qualité ديال 650 درهم، اقل حاجة خصها تباع ب 650 درهم، لان كتجي coton مستوره، البونطالون كيجي large عريض رطيطب، la coupe ديالها كتجي هكا oversize، غزال الموديل. ديري وديري فوق منه شي جويكيطه ولا شي manteau، يا سلام. تقدري تماريه مع هاد ال sabot هذا في رجليك مثلا، كنتي كتبغي les détails بزاف. هذا داير 390 درهم، وتقدري ديريه مع السبرديله نوريها لك حتى هي فنه فنه فنه. شوفوا لي السبرديله البنات، تركيا حبيباتي، الخفة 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 الخفه. هذه 500 درهم l'ensemble حبيباتي، 480 درهم، 480 درهم. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي ما كرتش فرع ديالكم فاس هادشي عندكم place. حبيبه ديالي حنان، الله يكبر بك، الله يحفظك ليا. ربي يخليك. هذيك 690. معشوقه الحبيبة ديالي، ربي يخليك، الله يحفظك ليا، والله اللي يحاشمنا معكم. هذاك 200 درهم. كلشي كلشي. Client نا كاع اللي جاي المحل مرحبا، الا اللي ما كيتفرجش فينا. هذيك لا les commandes راه باينة اختي، راه بالفراجه جايباها، حيت هاد les soldes البنات بالتريكوات الثمن غير الناس اللي كيتقداو من عندنا زعما. صافي الحبيبات ديالي، ما كتجاوبوش. سعيدة عاودي دوزي la commande، ان شاء الله نجاوبك بكل فرح. gilet classe في ال marron chocolat classe. انا غنوريك واحد ما عنديش في ال marron chocolat صراحه، ولكن واحد الموديل، اش غنقول لكم، تبارك الله عليه واحد الطلب هائل واقبال كبير، وتبارك الله راه مشاو ليا بزاف اللوينات فيه، mais اللوينات الاخرين اللي لقينا فيهم العدد وجبناهم راه تبارك الله راه باقي فيهم. انا غنوريه لكم الحبيبات ديالي، خليكم معايا. جيليات حبيباتي، الله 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 الله. هاد الجيليات البنات تبارك الله وريتهم لكم البارح، عليهم واحد الاقبال ما شاء الله. الا لاحظتوا دابا انني لابسه دابا مع ليغينز، قبل لبستو مع سروال large هكا classe، عاوتاني دابا لابسه لكم شوية هكا sport. شوفوا كيفاش كيجي، واعر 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 واعر، ما عندي ما نقول عليه. ها انتم حبيباتي، les tailles اللي فيه من هذا من 40 ولا من 42؟ من 40. هذا فيه من 40 حتى 46 البنات. شوفوا ال fourrure كي داير البنات، شوفوا ال fourrure كي داير، خطير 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 خطير. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا، واحد الثمن خيالي 450 درهم. هادو راه البنات هاد la qualité خصها تباع عباد الله ب 750. هاد la qualité، هاد la qualité البنات راه عييت نشكرو لكم، راه وليت حشمت نشكرو من كثرت ما يعجبني وكنشكر فيه، عييت نشكرو. شوفوا الحبيبات ديالي، شوفوا 450 درهم. اللي بغاتو حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. شوفوا البنات، يا الهي لا يا الهي يا الهي. صافي البنات، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. ها انتم la qualité فنه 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 فنه. صافي ندوز لكم لواحد اللون اخر فيه. نعم ايه. واحد السيدة سميتها هناء. شوفوا شنو خدات هناء. من انزكان. هناء من انزكان، شوفوا اكادير. من اكادير. شوفوا لي شنو خدات هناء. هذا تبارك الله راه جمعات فيه ايه بزاف. هذا الموديل البنات، هذا الموديل البنات تبارك الله ما شاء الله حبيباتي، ما شاء الله حبيباتي. شكرا بزاف اختي، الله يحفظك ومرحبا بك في اي وقت، مرحبا بك في اي وقت، في اي وقت اختي حنان هناء، ربي يخليك ليا. سولات واقيلا حتى في هذاك دابا ندوزو. صافي الحبيبات ديالي، اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. هذا عطاني ال bleu marine ديال هذا عافاك، عطاني غير اللوينات اللي عندكم باقي فيكم، عندكم فيهم العدد. هذا راه كانوا فيه شي 4 الالوان ولا 5، ولكن غندوز لكم غير اللي فيهم العدد دابا البنات، حيت تبارك الله ما شوفي نعطي هذيك. صافي غير جيبيها. عرفتوا البنات، عرفتوا البنات هذا الموديل ما شاء الله. ده هي مريم وصلكم ال pantalon bleu marine ديال هذايا، كاين bleu marine ديالو، pantalon bleu marine عريض. سولي ده هي باقي فيه العدد، كاين noir مزيان. شوفوا ليا ها انتم البنات، ها انتم عرفتي البنات هادو راه دمار شامل. هاد الشيء. دمار شامل هاد les gilets. هذا راه la taille كبيرة اللي عطاتني، خطير. 450 درهم، 450 درهم حبيباتي. اللي طلب 07 15 00 89 86. صافي الحبيبات ديالي كيحمق. صافي لا باقي فيه الهيك، ما بقاش في المحلات الاخرين. عطيني، ما بقاش في المحلات الاخرين. البنات هذا تقدروا تماريوه مع هذا البونطالون هذا. ها شوفوا البنات، هذا اللي خدات هذا تاخذ معاه هذا السروال. عرفتي راه كيجي واحد l'ensemble خطير، واحد l'ensemble خطير. البنات راه كانوا هادو تسالاو، راه عاودوا دخلوا. خصكم تعرفوا راه بزاف ديال les modèles البنات كانوا تسالاو وعاودوا دخلوا. راه قلت لكم داك النهار. زيد حلي باقي فيهم كاع هذاك العراف كلهم. لا اله، انت هذا البنات. هاد جيبي نقول حبيباتي، هاد ال bleu marine البنات ما بقاتش فيه ال trois. صافي ما بقاش فيه ال trois، بقى فيه موديل كيحمق. فيه les tailles الثانيين. لا صافي اصلا فيه les tailles الثانيين. هذا البنات راه فيه من 38 حتى 52. صافي حبيباتي، هذا فيه من 38 البنات حتى 52. كيحمق البنات، عاشقه في ال fashion، شي حاجة مختلفه. شوفي لي اختي الزهر، شوفي لي يا حبيبات ديالي الزهر. موديل يا سلام، موديل رائع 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 رائع. هذا البنات 650 درهم، 650 درهم. اللي بغاتو حبيباتي مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 15 00 89 86. هذا راه كاين في المحلات. صافي الحبيبات ديالي. ال survêt ال marron ما قلتيش لينا الثمن. الاسيه 480. لا قلت لكم تجيبوا لي هذيك ال survêt ال marron باش يعرفوا، باش نتاكدوا الالوان ديالو. ال survêt ال marron اللي لبست دابا اللي كنعرف جيبيها ليا. شوفوا لي عاوتاني البنات هذا ال cape، هذا ال cape راه درنا به ال buzz اختي. هذا ال cape البنات راه درنا به ال buzz. شوفوا لي la coupe، شوفوا لي la coupe. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا حبيباتي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. موديل كيحمق، موديل كيحمق. شحال كاينين، ولكن اليوم ما نقدرش ندوزهم لكم البنات، مشى الحال والله الا تعطلت. شوفي مريم، جيبي لي الالوان ديال هذا. هذا البنات 299. الالوان ديال هذاك ال cape l'orange. 299. شوفوا لي، ما خدات هذا، ما خدات والو. هذا والله الا معكم بصح في واحد la coupe فنه فنه. بجله. في واحد la coupe فنه يا البنات، خطير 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 خطير. واش دوزناها قبيله؟ ما دوزتهاش. صافي شوفوا الحبيبات ديالي. نعم لا زيدني قصاصه، شكون كنزل غير من التالت. شوفوا لي الالوان ديال هذا البنات، شوفوا لي اللوينات باش ما نتعطلش، غنوريكم اللوينات بالزربه. في هذا couleur تبارك الله هي البنات. عرفتوا شحال ديال الكرات ندخلت لكم في هذا الموديل؟ عرفتي راه ما ندوش لكم. شوفوا شوفوا الالوان، شوفوا الالوان، شوفوا الالوان. 299 درهم. مرحبا بكم والف الف مرحبا عند فاطمة ستايل. اللي طلب 07 09 81 81 86. صافي الحبيبات ديالي، راه كاين في المحلات كاملين البنات، هذا راه كاين في المحلات كاملين. ربي يخليكم ليا اختي، بغيتو مرحبا بك الحبيبات ديالي، مرحبا. الجيليات انا كنلبس فيهم غير 40. الجيليات انا غير 40 في هذوك البنات ديال je crois 40 ولا 42. تسنى اختي نتاكد. باهيه باهيه. انا هذوك الجيليات انا taille كتعطيني فيهم 40 ولا 42؟ XL. XL. و 40 كاينه؟ عطيني 40 قيسه، حيت انا شاكه انا هذيك la marque غير 40 تجيني فيها، غير باش نعطي الجواب اللي هو هو هذا. صافي البنات، هادو 299، هادو 299. انا نقيس لكم الجيلي نتاكدوا. شوف هذا راه واحد التريكو قلبته في col bleu، قلبته باش يلا يلا. ها هي 40 ديالو البنات، شفتوا؟ هادي la taille 40، هادي 40. صافي الحبيبات ديالي، اللي عندها مثلا شوفوا خذوا la taille ديالكم. انا كنلبس ما بين 40 42، ولكن المهم راكم فاهمين. اللي ما عندهاش مثلا شوية ديال اللي رقيقه من الفوق، فهمتوني؟ اللي رقيقه من الفوق ما غتلقاش معاك نهائيا. صافي الحبيبات ديالي، تقدر تاخذ taille صغيره، ما كاينش المشكل. فين ندوز la commande؟ 07 09 81 81 86. زوين العكر اللي دايرة، ربي يخليك. انا هذا الحبيبة ديالي، عويناتك اللي زوينين. عافاك. هاد ال tricot noir كاين، هذا كاين، هذا 230 درهم. هذه واحد qualité فن في تريكوات البنات. كيجي tricot basique هكا oversize شويه، ولكن فن فن فن. صافي. شنو باقي ليا تماك؟ عطيني داك ال marron سميتو. تعطلت ولا لا تعطلت؟ يا البنات شنو جايبه لكم؟ يا البنات شنو جايبه لكم؟ راه بس نسيت عندي مشى، شكون عندي؟ واو واو، عرفتي راه كاينه شي سلعه، راه كاينه غير عند فاطمة ستايل. كاينه شي سلعه راه غير ما بغيتش ندير لكم عليها la marque ديالي. شوفوا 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 البنات، شوفوا البنات، شوفوا البنات، شوفوا البنات، شوفوا manteau، manteau ديال la maille ديال ما عرفتش شنو نسميو، ما عرفتش شنو نسميو. انا كيحمقني هذا ال style البنات، كيحمقني. شوفوا حبيباتي، شوفوا غزال. هانتوما ها. واعر البنات، واعر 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 واعر. شوفوا ليا، خطير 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 خطير. وبالسلسله اختي، بغيتي تسدي سدي، بغيتي تخلي خلي، واحد la qualité فنه. اختي فين ندوز la commande؟ 07 15 00 89 86 ولا الرقم ديال 07 09 81 81 86. شوف، عطيني حلي ليا الالوان الاخرين الدايه باش ن avancer، راه مشى الحال. شوف، واعر البنات، واعر. هاد الفصاله oversize كتجي غزاله. شفتوا حبيباتي؟ يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. انا لقيت لكم لون اخر. هانتي اختي، دوزي من هنا باش ما تبانيش، غير عليك انت وصافي. فيه اللوينات، فيه اللوينات كيحمقوا. عرفتي وهذوك اللوينات غنجيبهم لهم دابا. صراحة يستاهل اكثر هذا البنات، والله الا يستاهل اكثر. هذا ماشي ديال هذا الثمن. انا قلت واحد 550 درهم باش غنكون دخلتو la caisse، حيت السلعة وصلاتني شحال هادي، وصلاتني شحال هادي حبيباتي. شوف شوف شوف، الثمن رائع. شفتوا البنات كيفاش كيجي ليا حبيباتي؟ كريمة كريمه اجي. كاين في المحلات كاملين. هذا 430 درهم، 430 درهم حبيباتي. اللي بغاتو مرحبا والف الف مرحبا. اللي طلب 07 09 81 81 86. شوفوا لي la couleur الاخرى البنات، شوفوا لي ال gris. سمحوا لي كنجي حتى لعندكم حيت مشى العالم، تعطلت. شوفوا البنات، 430 درهم. واعرة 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 البنات هادي. شوف، واو واو، style خطير. حمقاتني انا، حمقاتني حمقاتني. هيا. شوف هذا style. كريمة. شنو هذا style؟ ناوي يزيد مشى. كريمه. شوف، 430 درهم. نسيتي كريمة. اللوينات. فيه اللوينات. كريمه. لو اختنا اختي فاطمه، والله الا تانا دخت، نكذب عليكم، تانا دخت، ما تليش عارفه شنو هادشي، حتى انا انبهرت قدام الامكانيات ديالي. فاطمه. oui، تبارك الله عليك، ربي يخليك، يا تستاهلي كل خير، الله يحفظك ليا. عطيني اللوينات ديالو ازيرو. les tailles standard. هذا تبارك الله البنات راه يلبس حتى ل 50. شفتوا؟ راه oversize حبيباتي، oversize يلبس البنات، واعر. شي حاجة ما كايناش، شي حاجة مختلفة وزوينه وموري. المهم انا عجباتني، ما نكذبش عليكم، عجباتني. survêt marron في محمديه، survêt marron دابا ندوزها لكم باش نوريك علاش كتهضر، باش زعما ناكد على الهضرة ديالها. هانتوما البنات اللوينات اللي فيه، كاين في المحلات كاملين. المحمديه، البرنوسي وعين الشق. الثمن ديالو 430 درهم، 430 درهم. عطيني ديك ال survêt ال marron باش ناكد عليها واش هي. هاد ال survêt البنات راه كاينه في المحلات كاملين. ما كانش بحالها. هاد ال survêt الكحله البنات، قبيلة ما عرفت واش ما قلت لكمش الثمن، انا في بالي قلت لكم. حليمة. هذه 480 درهم، 480 درهم. كاينه في المحلات كاملين، المحمديه، البرنوسي وعين الشق. صافي حبيباتي، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. ده هي صافي، هذا كنقول لكم راه كاين. البنات خصكم تعرفوا انه السلعة البنات بزاف كتشابه، بزاف كتشابه. كاين هذا الموديل، نعطيكم exemple، حيت انا صراحة كنشوف شي حاجة كضرني في الخاطر وما كنبغيش نصحها sur place باش ما يتصحابش الواحد واش عليه ولا سميتو، ولكن حتى كدوز الوقيته وكتجيبها الوقيته معايا في ال live هكا باش ندوز انا les articles ديالي، خصني نبين لكم la différence ديالهم. هذا الموديل فيه بزاف ديال les qualités مختلفين. صافي الحبيبات ديالي، فيه مثلا هذا داير 480 درهم، هذا داير 480 درهم. كاينه واحد la qualité وحده اخرى دايرة 180 درهم. كاينه وحده اخرى نوريها لكم حتى هي عندي، حيت كيتشابهوا. دابا راه الا رديتي البال راه ما كيتشابهوش، الا شفتي مزيان هكا وحققتي غتلقاي الفرق، ولكن مع بزاف ديال les modèles واحد كيدوز les modèles ما كيردش البال دوك التفاصيل الصغيرة، كيتسحاب راه نفس الموديل. حتى انا client كيسولني كيقول لي فاطمة شنو الفرق بين هذا اللي حسبتي لنا بهذا الثمن وهذا اللي حسبتي بهذا الثمن. انا نوريها لكم، راه شوية دايرة الثمن من بلاصتها. صافي حبيباتي، شوفوا اللوينات بلا ما نقيس حيت مشى الحال. ها انتم اللوينات في هذا couleur، شوفوا هاد الزواقه، هذا couleur البنات فنه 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 فنه. ها انتم، وفي عاوتاني هذا الشكل. شوفوا البنات، شوفوا هادي، واو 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 واو، لوحة فنية. الله عليك يا فاطمة الصعيدي. صافي حبيباتي، modèle vraiment كيحمق. عطيني داك l'ensemble الدهيه اللي تبارك الله البنات دوزتو لكم قبيلة في les stories. اش غنقول لكم؟ حليمة وقيله قالت لك la quantité ديال عين الشق ولا تسالات. تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا الموديل البنات تبارك الله يا الحبيبات ديالي، راه صورتو لكم قبيلة من les stories، عليه واحد الاقبال ما شاء الله. المهم اللي بغاتو دوز فيه la commande، راه جاي فيه arrivage اخر. صافي الحبيبات ديالي، راه جاي فيه arrivage اخر. دابا حاليا اللي جات البرنوسي راه فيه العدد، اللي دازت المحمدية فيه العدد، عين الشق راه والله ما عرفت شنو صراحة. حليمة قالت لي راه كلشي تبع الله اعلم. ده هي تاكدي ليا من حليمة. على الاكيد غتلقاو بعدا عندها واحد اربعة البياسات ولا حتى هي كطرف ال client اللي كيوصيها شي حد كطرف ليه. صافي الحبيبات ديالي، sinon الا مشيتو راه غتعطيكم من هادوك، وحنا هادو نعطيو نديو ليها هي، صافي باش نقادو الخواطر، حيت كاين اللي غيدوز المحل غيبغي يقضي الغرض. صافي الحبيبات ديالي، حيت هادوك هي غير جمعاتهم. صافي البنات، موديل كيحمق، موديل غزال، موديل رائع، موديل فن. صافي البنات، ما عندي ما نقول عليه، والثمن راه شوفوا راه احسن ثمن، راه شي باين، ما نحتاجوش نهضروا عليه. صافي الحبيبات ديالي، غير دوزي لي بالنسبة للجمله، دوزي راه البنات غيدوزوك الجملة نيشان، غنقول لهم بغيت الجملة غيدوزوك للداهيه. ما كتبغيوش تجاوبوا على التليفون، كيفاش بغيتو نشريو؟ داير شي حاجة الحبيبات ديالي، حنا كان المهم دوزي la commande راه غنجاوبو. صافي راه كلشي كنجاوبوه، احيانا كيكون الضغط وكنمشيو غير بالنوبه، mais une fois نوصلوا la commande ديالك راه غنجاوبوك. داهيه داهيه، شوفي عطيني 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 عفاك ديالي. شوفوا لي حبيباتي عاوتاني البنات هذا الموديل، شوفوا لي البنات ها انتم، هذا البنات بقاو لي فيه شي حاجة قليله في المحل، غيبقى لكم حبيباتي 480 درهم، 480 درهم. جيبي لي اللوينات ديالك هكا، خلي هذه وجيبي لي اللوينات ديالك. داهية خلي شي وحده تخدم مع السيدة عافاك حيت غنتعطل. لا لا لا، اللوينات ديال هذا حليمة ولا شي وحده في البنات، عطيني السروال ديالو. شي وحده فيكم تجي تخدم معايا؟ كتباني عيانه، الله معاك ويا اختي، ما ساهلاش الخدمة وانا راه سهرانة ما مغدياش. لبس 190. المهم قصصني قصصني قصص client انا غينقط الله ليك، فهمت؟ غادي نتسند غير من الميدان، فهمت؟ زين هذا الموديل البنات بقات ليا فيه بياسه وحده 38 درهم، 38 درهم حبيباتي. كيجي غزال البنات، la taille standard mais وافي تبارك الله البنات. هذا راه ما شاء الله حبيباتي تبارك الله، هذا راه يلبس من 44 حتى 52، 830 درهم. هذا راه البنات راه normalement 980 درهم باش كيتباعش. زيد زيد مشى الحال، ما غنقدرش نقيس كلشي. جيبي لي اللبسه من الفوق. حبيباتي شوفوا لي عاوتاني البنات هذا، شوفوا البنات رائع الموديل البنات. هادو كلهم موديلات البنات اللي الحمد لله دار فيهم ال solde، موديلات غزالين غزالين غزالين. صافي حبيباتي، فيها les tailles البنات. الثمن ديالها كتبقى لكم حبيباتي 690 درهم، 690 درهم. عرفتوا البنات هذه la tarif راه normalement حتى ل 1000 درهم ال prix ديالها. صافي الحبيبات ديالي 690 درهم، اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. زيد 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 زيد، عطوني شي حاجة سهلة القياس، شي حاجة vraiment top البنات، شي حاجة vraiment top. هذه 600 درهم. صافي البنات 600 درهم، راه اللي خداوها عندنا في الاول خديناها plein tarif، بعنا لكم ب 850 للامانة باش تعرفوا اللي كاين. هذه collection اللي فيها solde 600 درهم الحبيبات ديالي. صافي البنات اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. زيد زيد سير سير سير، عطيني شي موديل اخر. ديك راه دوزتو، هذا الموديل البنات تبارك الله راه كاين في المحلات كاملين. هذه 480 درهم، 480 درهم راه كاينه في المحلات ديالنا كاملين. اللي بغاتها مرحبا والف الف مرحبا. واخا جيبي لنا. كاينين les tailles، كاينين les tailles ديال الجلابه البنات راه standard، ولكن راه كتلبس تبارك الله كتلبس. خصني ندوزها. البنات اللي سولوني على هذا واعر البنات. هذا اللون راه ما عمرني دوزتو لكم، دوزت لكم جوج لوينات والبنات طلعوا هذا couleur، حيت اللوينات الاخرين تبارك الله تباعوا، باقي هذا couleur البنات وواحد ال marron. ها انتم ال marron ديالو هذا 98 درهم، فيه les tailles 44 حتى 50، 98 درهم. صافي حتى ندوزو لكم من البيوت غنتعطل. كاين موديل اخر غنلبسو غنحبسو صافي، لان déjà البنات تعطلت تبارك الله راه تهبط 650. الثمن غزال البنات و la qualité فنه وموديل رائع رائع رائع. صافي راه ما فيهاش العدد. هذه je crois كاينه غير هنا، تاكدي لي هذه غير هناك. هذه البنات كاينه غير هنايا، كنديروا التوصيل. نعست وفقت ولقيت فاطمة دايرة ال live، تبارك الله، ربي يخليك. انت خدامه على راسك، الله يعاونك، ربي يخليك الحبيبة ديالي. والله كون ما كنتش مدروكه، خصني نمشي على قبل الوليدات، غتلقاوني نضرب معاكم 4 سوايع، 5 سوايع بالفرحه، والله حتى بالفرحه. شوف شوف، 650 درهم اللي طايره، كتلبس من 40 حتى 48، 50. كاينه غير في البرونسي، للاسف ما لقيتش فيها العدد الحبيبات ديالي. صافي البنات، ان شاء الله الا عاود توفرات عندهم راه ان شاء الله نعاود ندخلها لكم. صافي، السلعة الاخرى كلها راه كاينه في المحلات. راه هادي واحد الموديل راه اللي كاين كنقولها لكم. هادو 300، شنو قلت؟ 480، ربي رجعي 400، هما راه 550 درهم، 550، ولكن نقص فيها في هذا ال live. راه قلت ثاني في ال live، قلت لها برومو. حبيباتي، وصلنا للنهاية ديال ال live، كنشكركم بزاف على المتابعه، ولا لا موعد غدا في عين الشوق في live رائع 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 ان شاء الله اللي يحشمنا. صافي الحبيبات ديالي، امونه حبيبات ديالي، ان شاء الله. راك عارفه والله ما كنقدر نخسر شي حد خاطر ولا نقول هادشي اللي عطا. انا ما نقدرش نقول شي واحد خذ غير هادشي، ما تاخذ هادشي، خذ هادي. خص الا بغيتي تاخذ هادي خص تاخذ هادي، هي خصها دار في شي حوايج. انا والله ما كنقدر، ما عرفتش. هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي. يلا البنات، نتلاقاو غدا ان شاء الله. كنت حفظ ربي. بغيت نقرا لك les commentaires ديالكم ولكن.